مرحبا عادل. مرحبتين. حبلش بسؤالك، وين كنت؟ Where have you been؟ وين كنت طول هالسنين ولا وين كنت طول حياتي؟ على حسب. خلنا نكون. خليني بلش أعرف الناس أنه أنت رمز للصراع الشخصي اللي عشته بمرض نفسي، حنحكي عنه بالتفاصيل أكتر. اتطور لتشخص، اتهمت بالطفل الملبوس أو المسكون لوقت طويل، صراع طويل مع صمت ومع عذاب ومع خيالات ومع هلوسات ومع شيء شخص ما عم يقدر يعرف شو هو اللي عم بعيشه، لبلشت تتكشف هالأمور وصنعت منك الرجل اللي أنت هلأ موجود أمامي. وهيدا الرجل عم يعمل كتاب هلأ، وبقلب الكتاب قريت هالجملة اللي أنت حطيتها Where have you been؟ شو قصدك بالسؤال قبل ما فوت على قصتك وحكايتك؟ هذا سؤال جزئي من السؤال الرئيسي اللي هو شو سر الإنسان؟ أو what's your secret؟ وإنه وين كنت طول هالفترة؟ أنا ما أعرف وين قريتيها، ولكن في حد خبرت إياها، لأن هذه عملت تحرياتي. هذا السؤال في صفحات اللي هي تحت جدا، إنه وين كنت طول هالوقت، إنك أخاطب الشخص بعقله الباطني إنه ليش أنت موجود على هالأرض؟ إذا أنت قاعد تعيش حياتك بلا معنى، أو تعيش الحياة من دون هدف أو من دون منطلق، حتى وين كنت أنت طول هالفترة عيال؟ أنت أخذها من هاي وجهة النظر، أو أخذها كمان من الاختفاء اللي بيصيبنا لما نكون عايشين حالة صعبة، والناس بتقول إنه بتتهمنا ليه نحن مختفيين أو بعاد عن السمع أو unreachable بوقت من الأوقات. فيها تزبط هيك كمان وبتوجع. هي أعرف، بس هذه كل واحد يحاكيها من منظوره. على سبيل المثال أنا ما كنت أحتك بالناس وكنت انطوي، ولكن ما كنت انطوائي لدرجة أن أنا مختفي، لأن أنا موجود على الأونلاين. أنا كنت أتواصل واحتك مع الناس على الإنترنت. عم بحكي عن مشوارك الطويل عادل، ما عم بحكي عن بعد انتصارك على اللي كنت فيه. مشواري الطويل. مشوارك الطويل كان فيه اختفاء أحيان. أي اختفاء بالضبط؟ يعني قصدي إنه كنت تبعد شوي أحيان عن الناس. أبعد عن الناس أو تكون عايش بأفكارك. من وين جاية هذه؟ بالحالة اللي أنت عشتها، أنت عشت شيء. هلأ ححس حالي إنه أنا عم بخترع لك أشياء. أنت عشت حالة معينة لما كنت صغير، بخلال هالحالة اللي استمرت وقت طويل، لما طفل يكون ما حدا عم يعرف شو في داخله، ما حدا عم يفهم شو في داخله. تمام. وحتى لما بيكون، يعني لما أنا صنف ولد أنه هو ملبوس أو مسكون، الأولاد التانيين أو الأهل التانيين ما حيخلوك تقرب على أولادهم أو تلعب معهم أحيان. مش كنت أحيان تعيش هالشي؟ مو بشرط. خبرني. مش شرط. أول شيء أنا ما كنت أعرف أن أنا اللي عندي أو أني أنا ملبوس أو أني أنا مسكون، أن هذا الشيء مش طبيعي. لأن الجن مذكورين في القرآن. نعم. الشيء اللي مش طبيعي إن نحن مش مفروض ما نشوفهم، من ضمن الطبيعي إني أنا أشوفهم أو إني أنا أسمعهم أو إني أنا يكون في احتكاك بيني وبينهم. ولكن في حالات معينة، في مس، في سحر، في أمور ثانية تصير هذه الأشياء الغير طبيعية. فإني أنا حايش طول حياتي حالة غير طبيعية، لا، من قال، كانت طبيعية جدا بالنسبة لي. جميل إنك عم توصفها هيك. بس كانت طبيعية جدا بالنسبة لي بحكم أن أنتوا كلكم بهالشكل. جميل إنك بتعرف عم تدفشني على إيمان أكبر بكلامك. يعني أنا جاي أسمع قصة لما قريتها لحالي متعبة وصعبة، فلما تحكي بهالطريقة الإيجابية حتى عن مشوار متعب، هيدا شيء حلو. بس بدي أرجع لأول نقطة حتى المشاهدين يفهموا نحن منين بلشنا. نرجع لعادل اللي عمره 10 سنين 11 سنة. كيف بلشت تعيش الحالة؟ أنا أتذكر، أو ذاكرتي اللي أنا أذكرها بالضبط، من عمري 17. لما أهلك خبروك أنه هناك حالة معينة أنت عم تعيشها؟ أهلي كانوا يحموني، ما خبروني. كبر ما خبروك، ما راحوا فيك عند الحكيم؟ كانت تصير بشكل طريق، يعني تصير بطرق غير مباشرة، بسمع أو بشوف آثارها الجانبية أو تبعات أفعالي اللي صارت. خبرني
خبرني عن هالأفعال تقدر استوعب شو كنت عم تعيش. مش أقل ولا أكثر عن الناس اللي عندهم حالات هستيرية في البيت، ممكن غضب، خوف، توتر. مثلا حتى الشخص اللي عنده صرع، مثلا الشخص هذا اللي عنده صرع لما يجيه الصرع الأهل ما يعرفون شكل الصرع كيف. نعم. فبيترجمونها أنه ممكن هو مسكون. نعم. بس لما أنت هاي معتادة عندنا، يعني نحن نوعا ما عارفينها، ولكن مش بالمصطلحات الصحيحة، بالتسمية العلمية قصدك. هي شو التسمية العلمية لكل الحالة اللي عشتها؟ اللي أنا عشته نعم. اسمه فصام. انفصام. أو أنا ما أحب أستخدم المصطلح العربي لأنه فيها وصمة، ولا لأن لما نقول فصام في الشخصية الناس تفهم أو تستوعب أن هذا في شخصيتين أو عدة شخصيات أو متعدد الشخصيات، ولكن هالتعريف خاطئ. عرف لي التعريف الصحيح من وجهة نظرك. مو من وجهة نظري، من العلم شو يقول، من وجهة العلم. الفصام في الشخصية هو هلاوس وذهان تصيب الشخص في حواسه الخمس، السمعية، البصرية أو الحسية، ونادر ما تكون شم أو تذوق. مع أنك أنت قلت بأحد مقابلاتك رفتتني الجملة أنه أنت هو الأشخاص اللي كنت تشوفهم من نتيجة الحالة اللي أنت فيها، نتيجة الهلوسات اللي أنت عم تحكي عنها، هو الأشخاص حتى كان لهم رائحة وكان لهم، وأنت حتى سميتهم أسماء. سميتهم من نفس المطمئن. هل هن نفس الناس كل الوقت اللي أنت بتشوفهم؟ اللي أشوفهم؟ لا، مش اللي أشوفهم سميتهم، اللي أسمعهم سميتهم، لأن هذه داخليا، هيدي داخلية. وهل هن نفس الناس اللي أشوفهم اللي عم تسمعهم أو تشوفهم؟ يعني هل الصورة ذاتها هي اللي بترجع؟ لا مو بنفس الشيء. لا، ما يخص اللي أشوفه شيء، مش شرط أني أنا أشوف أشخاص ترى. يمكن في شيء أصلا موجود وأنا ما أدري أن هذا موجود، وأنا عايش طول حياتي بهالشكل وهو شاب. يعني الحين بديت أستوعب أن إذا كان الشيء شاذ مش مفروض يكون من ضمن البيئة، يأهلني أني أسأل. نعم. قبل ما كنت أنتبه. فممكن مريت في طول حياتي أنا في أشياء أصلا ما كانت موجودة وأنا عبالي هي موجودة، من حيوانات ولا من أشياء أو أشخاص حتى. بس إذا بدي أحكي عن طفولتك أنت عم تقلي ما بتذكر أشياء كتير، بس إذا بدنا نحكي بشكل عام، لما نقول عن شخص، بتعرف عادل ما بدي كتير أحكي عن في أشخاص فعلا بيكونوا أبطال، مش بالمعنى اللي إنك عم بتمجد فيهم، بالمعنى اللي قد ما حملوا على كتافهم وقطعوا وما نفهموا صح باللي عم بيشوفوه وهن أصروا. يعني أنت شخص مصر كنت تكتشف وتعرف أنت شو عشت، وحتى تعرف الألفاظ العلمية بطريقة توجه فيها كتير ناس بالمجتمع تعرفها بطريقة غلط. بدي أرجع، هالولد اللي عم بيتفاعل مع هالأصوات أو عم بيتفاعل مع هالمشاهدات اللي عم بيشوفها وحده، لما بيحكي فيها بمجتمعه وما حدا غيره عم بيشوفها، كيف كان التلقي؟ كيف كانوا يتلقوا هالناس الشيء اللي أنت عم تقوله اللي هن ما عم بيحسوا ولا شوفوا؟ أول مرة لما كنت في الإعدادية أتذكر قبل ما أرسب وأسقط، يعني أعيد الفصل كامل أو السنة كاملة، كانت زايدة عندي الأصوات، وكنت بحاول أتكلم فيها مع الشباب اللي حولي. واحد اسمه جاسم الله يذكره بالخير، هو قال لي أنت فيك شيء، أنت فيك جني أو فيك سكني أو فيك أنت مخاوي، بمصطلحاتنا نحن وبالعامية نقولها أن هذا الشخص معاه جن أو معاه حد مسكون، يعني إيه مخاوي ده. نعم، واضحة. هذا هو كان أكبر عني تقريبا، ولما أنا عدت السنة فهو أول مرة كده أشوفه وقاعد معه وتعرفت عليه، وبلشت من عنده أنه ليش قال عني بهالشكل. شو الشيء الغريب اللي أنا جالس أتكلم فيه أو مش معتاد بالنسبة له هو، وما اكترث. هذه كانت أول نقطة أو أول بداية أنه أنا مسكون. وين أخذك هالسؤال؟ ولا مكان، لأن أنا أصدق أهلي، أصدق أبوي وأمي، وأصدق الناس اللي حولي، وأعرف نحن يعني شو البيئة اللي أنا رابي فيها. بس بعدك حافظ إنه هالشخص اللي قال لك إياها؟ أكيد ما راح أنساه.
بتعتبره هيدا ما بالغ بالكلمة بس هي الوحيدة اللي جاي على راسي، بتعتبره اعتداء؟ اعتداء علي؟ انه حدا يصنفك هيك؟ لا بالعكس، ميزني. طب اشرح لي ليه ميزك لكن؟ ميزني اني انا عندي اتصال معاهم. عم بتقولها بسخرية ولا شو عم بتقولها؟ ما كتير عم بفهم عليك. ما وضح لي، لانه ما عم بعرف اذا عم تسخر منه ولا بتسخر من لا من ما الفكرة. أسخر. انا ما امزح، بس هي فكرة مخيفة يعني. عشان هي فكرة مخيفة إذا حدا طبيعي عم يسمعها عادي، يعني إنه يقولوا عني هيك. ما حأفهم شو معناته الموضوع قبل ما أستوعبه. لا بالعكس، ما هي مش فكرة مخيفة أو أي شيء في ذاك الوقت، وأنا ما أسخر. أول شيء أنا ما أعرف مخيفة لأني أجهلها عادي، لأني أجهلها بجهلها، كل شيء بجهله وخاف منه. تفضل. هذا من المنطلق اللي يعني الواحد كيف يفهم الشيء فيخاف لأنه شيء جديد ما يفهمه. بالعكس أنا ما أشوفها بالطريقة، ولكن لما أقول ميزني أني أنا عندي اتصال معاهم، شيء مش الكل يعمله. هذه أول إشارة كانت في أول بادي، أن هل فعلا أن مش كلهم بيسمعون هالأصوات نفس ما نسمعها؟ بس سألت حالك السؤال؟ هي سؤال واحد عادي. طيب وكيف أخذت الجوابات؟ بالعادة الطفل بيكون عنده فضول وحشرية يلاقي أجوبة، كيف لقيت أجوبتك؟ في القرآن. مين ساعدك؟ شخص مميز جدا ما أقدر أقول عنه. عرفته وأنا عمري 13. شو عمل هالشخص؟ قوى بذور أو سقى بذور الدين اللي زرعها في أبويا. بتعتبر الدين بهذا المحل ريحك بهالرحلة الصعبة؟ أكيد نعم، بلا شك. الحمد لله، يعني لولا الوالد وهذا الشخص يعني بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم دكتورة ناهدة رح نوصلها. دكتورة ناهدة، هالكونكت اللي أو هالاتصال اللي صار من هالثلاثة، تشوفيني أنا اليوم بهالشكل. قبل ما أوصل للمرحلة اللي من وراء حادث اجت النعمة، إذا ما نحكي عن دكتورة ناهدة، بدي بعد قبل ما أوصل لهالحادث أحكي أكتر عن هذه المرحلة، لأنه غموضة بخلينا نحب نعرف عنها أكتر. إذا أي حدا عم بيعيش شيء بيشبه هالموضوع وما قادر بعد يشخص. العائلة لما سمعت أنه عم ينقال عنك ملبوس أو ممكن تكون هالشغلة واردة، خافت، قلقت، لشو لجأت؟ أهلي؟ نعم. أهلي ما قد واجهوني، يعني ما قد، بالعكس كانوا دائما يحموني. ما قد قالوا لي أن أنت ملبوس ترى وكذا كذا، لا. ولكن لما أنا أروح عند الوالد وأقول له أبويا، أسمع ناس، أبويا شفت حرمة، شفت حيوان غريب، أو شفت شيء خارج الإطار، مش يعني شاذ للبيئة اللي أنا فيها في البيت. يعني أنا في نص البيت وبشوف أسد لحالك عم تشوفه. شو جاب الأسد في نص البيت؟ طب شو بصير بس تقول شفت أسد؟ عادي بفز. طيب وبعدين؟ بفز، بروح عند أبوي بقول أبوي في أسد بالبيت، فأبوي بيطالع ما في شيء، لما يعرف أني أنا اللي قاعد أشوف. فهنا بيكون الحديث أنه ليش ما صليت؟ قريت قرآن اليوم؟ شو كنت قاعد تسوي؟ أنت ياس تتوهم هذا قدامي أنا، ولكن من ورايا أو عند أهلي مع أهلي يعني لا تأذونه أو لا تحفزون أفكاره أكثر. في قلق كبير عند الأهل لأنك عم بتشوف شيء وحدك عم بتشوفه، لا شك أنه في قلق وفي خوف. ما أدري، ما أعرف، لليوم أنا ما أعرف هالجانب، لأنه ما كانوا يشاركوني أشياء كثيرة أبدا. كانوا دائما حمايتهم لي أن لا تخبرونا أفضل عشان يمكن ما تشوش أكثر. طب إذا بدنا نحكي بكتير صدق، كيف كنت تتمنى تكون ردة الفعل أنت؟ ردة فعلهم؟ إيه، كيف تتمنى كنت تكون؟ مش ردة فعلهم هم كثر ما مفروض تكون توعية عالية في الصحة النفسية. يعني كيف كنت، يعني هلأ أنت لو أنت هلأ أب للحالة نفسها كيف تعمل إذا أجا ابنك قال لك في أسد بالبيت؟ بروح بكمل معاه بقول له وينه. طيب وبعدين؟ بمشي لحد ما بس لشك إنه في قلق بيطلع جواتك.
ممكن أقلع شوي هي. أنا ما أشوف بس هو يشوفه. نعم. وباخذه بمشي معاه على اللي هو يقوله لين ما أخليه يتأكد أن اللي هو قاعد يقوله مش منطقي، وأخليه يدرك الواقع اللي قدام عينه. بتتصور هذا الشيء ممكن إذا شخص عم بعيش حالة صحية معينة ممكن يرجع يصدق إنه ما في أسد؟ إذا كان طفل هي نعم. لأن كل ما تكبر أنت كل ما تكون أنت قوي في التشبث بأفكارك أو بالناصية، يعني باللي كل شيء يطلع من الناصية. بس هذا الوهام أو التوهم أو الهذيان أو الذهان نفسه. بس هيدي الحالة لما نفوت فيها بنكون بحالة منا قادرين نحن نسيطر عليها، يعني هي في حالة تصنف مرضية. شو تقصدين ما نقدر نسيطر عليها؟ يعني نحن يعني أنا إذا شايفة أسد بالغرفة أنت ما حفيك تقنعني إنه ما شايفته. أوكي. هي ما أقدر أقنعك. ما أقدر أقنعك بس على الطرف الثاني إنه هو يحتوي. نعم هلا فهمت قصدك، شفت بس تشرح لي. على الطرف الثاني إنه هو يحتوي، ما إني أنا غصب أجبره. تماما. أنا كان بدي أوصل لهيدي لأنه لما قلت لي بكفي مع ابني بكفي المشهد مع ابني، يعني أنت تحتوي مش إنه حتحاول تقنعه. مش أنت عم تستوعب هو شو عم بيقول بالضبط، ومشان ما تخلق له يمكن صدمة تانية إنه ما موجود. أحتوي وحبة حبة أراويه وخليه يفصل بين الواقع وبين اللي هو قاعد يشوفه. نعم بالإدراك بس. طب وإذا بدي أرجع لعادل اللي كان عم بيصطدم بجواب والده إنه أنت شكلك ما صليت أو ما عملت اللي عليك اللي عم بتشوف هالشي. الأهل بيحبونا ولا شك إنه الأهل بيسندونا، بس أحيان أهلنا ما بيتوفقوا بالجواب الصح، ما بيتوفقوا بالجواب الصح، ما حدا كامل يعني. لما كان والدك يقول لك إنه فوق اللي أنت عم بتشوفه أنت كمان مقصر، كيف كانت ردة فعل؟ إنه الإنسان بده حدا يصدقه. لا مش يسعى لأنه حدا يصدقه. ما أوكي. في حالتي أنا بتكلم من منظوري أنا مع أهلي واحتكاكي بهم، مش القصد إنهم إني أنا مقصر، القصد إن هم يخبروني أو يكلموني بالعلم اللي هم عندهم فيه بحجم إدراكهم وعلمهم. أيوة. نعم. وهو رب العالمين جل جلاله قال في القرآن وما أوتيتوا من العلم إلا قليلا. نعم. فأبويا ما يدرك الدنيا كلها ولا ما عنده كل العلوم، فهو بيعطيني عقد العلم اللي بيواجهه، لأنه هو حين لما أنا أجي أقول له أنا شفت أسد هذا ابتلاء له هو. نعم. فكيف راح يحسن في عمله معايا؟ نعم. لنبلوكم أيكم أحسن عملا. فهو كيف راح يتصرف معايا هنا؟ بيخبرني بالعلم اللي عنده، بيقول لي هي روح للدين أول مرة مرتين ثلاث، لكن إذا شيء بعد مستمر هني بس الفصلة إنه أوكي ممكن يحتاج تدخل طبي. أي بدي أوصل للتدخل الطبي، بس أنت كطفل هل بتعتبر إنه لما الطفل بده يقول شيء بده حدا يقبضه جد، يعني يصدقه يحس إنه موجود؟ هلأ هيدي الهلاوس اللي بتجي ممكن تجي أيام بتوقيت ليل، ممكن تجي بوقت أنت لحالك، ممكن تجي بوقت يخلق معها خوف أو رعب مش طبيعي. بهالحالة اللي بتكون ماكسيموم، اللي بتكون عالية جدا صعبة جدا فيها مواجهة مع كتير مشاعر، خوف ورعب وحزن، وكمان أنت ما حدا يشوف مثلك أو ما يصدق مثلك، بتخلق عادة تانية، بتخلق مشكلة تانية، بتخلق أنه أنت ما بقى بدك تحكي أنك شايف شيء لأنه ما حدا عم يصدق. هي فعلا صارت هالشيء، إن أنا مش عقدة كثر ما هي عزلة أو جدار في التواصل مع الاحتكاك مع الناس اللي مش قادرين يفهمون أنا شو اللي قاعد أتكلم فيه. فقط في حالتي أنا أعوذ بالله من كلمة أنا ما أني أقولها من باب أن الاستخفاف بالناس اللي بيميلون للحزن الاكتئاب أو لهذه الأعراض الثانية. عندي أنا كان نوع من أن تمام أنا مميز، أنا غير حين كانت عندي هذه الأفكار. نعم. ما كانت عندي أفكار أني أنا مكتئب وحزين وكذا ومنهد، لا بالعكس. لما أنا كنت أحتك وأشوف وهذا وأشوف فأحتك معه بإيجابية. فهاي هذا ترند ثاني في المرض نفسه، إنه يا يكون عالي أو يكون واطي. فأنا كان عندي العالي. اشرح لي شوي الفرق بين العالي والواطي. هي بالإنجليزي grandiose أو توهم، يعني
يعني انك انت تكون واثق من الوهم هذا اللي انت قاعد تعيشه. وهم مرسخ يعني. هي مرسخ. هي نفس شيء ما حد يقدر يقنعك ان العكس هو حقيقة مطلقة يعني كأنه. اوكي، هيدا العالي والواطي. الواطي انك انت تكون مكتئب او تكون انت منكسر او انك انت تكون يعني. هبوط، تكون انك انت منعزل في زاوية ما تحتك بالناس، ان انت كأنه مالك وجود. شو حاولوا اللي حواليك يعملوا ليساعدوك؟ يعني نحن عم نحكي عن الجانب الديني، البعض قد يلجأ مثلا لقراءة، قد يلجأ لشيخ، قد يلجأ لمرجع ديني، قد يلجأ. شو صار معك بهالمحل؟ يعني كيف كانت الحلول المتاحة؟ الوالد الحمد لله ما قصر معايا، وفر لي كل السبل اللي هي ممكن تخليني دائما منشغل، سواء في الرسم لأنه هو علمني أرسم. أنا ما تعلمت حاجة، كنت دائما لما كنت أرد من المدرسة ويعطوني واجب منزلي فهو كان يرسم وكنت أرسم وتعلمت منه، فدائما كنت أقلده وأدور أشياء اللي هو رسمنها من سنين وأنسخها نسخ. هذه علمني على الكمبيوتر وعلى البرامج وكيف أستخدم الكمبيوتر بشتى أنواعه كلها كاملة. وكان دائما هو يصلح الإلكترونيات، بيفتح الأشياء الإلكترونية وبيفكها وبيسوي لها سولدرينج أو ترانزستورز والأشياء. يعني بيك عنده صبر عالي إذا هيك، وإيمان أكيد عالي يتحمل هالدقة بالشغل اللي بيعمله. بس الرسمات يعني كانت عم تقول نسخ عن شيء، يعني مش كانت لها علاقة بالشيء اللي أنت عم تعيشه أحيان؟ في أول بادي كنت لا أبدا. أنا من قريب استوعبت أن أنا يعني أو تقبلت فكرة أني أنا مريض، فبديت أترجم كل اللي في راسي على الألواح. من قريب تقبلت؟ نعم. يعني كل هالوقت أنت مش متقبل أنه أنت كنت عندك مشكلة أو مش عارف؟ لا، من 2016 بانت العلامات أنه ممكن في شيء غير أني أنا مسكون. نعم. رح أرجع لهالنقطة، بس عندي حشرية أعرف شو حوارك معهم؟ مع من؟ مع اللي بتشوفهم. شيء ما أقدر يعني أتكلم فيه بشكل عام، ولا أتوقع حد ثاني ممكن أصلا يخبر الناس شو اللي يتكلم فيه بالضبط. بس كل شيء. بس حافظهم أنت؟ لا ما أحفظهم. وين بحفظهم؟ لا قصدي إنه مذكرهم، لا تقلي إنه ما فيني أحكي فيهم، يعني أنت مذكرهم؟ لأنها هي شغالة كل يوم أو كل أسبوع أو كل ساعة أو كل دقيقة، على حسب الحوافز أو التريجرز اللي تصير يوميا عندي بتطلع عادي. نعم. فمتعود عليها. مش نمط جديد إلا إذا أنا مريت في موقف جديد أنا ما أعرف عنه هالموقف شو هو. يعني بقدر أفهم منك، لأنه بحس أحيانا صعب أني فكر اللغز اللي عم تقوله. يعني قصدك تقول أنه بحسب المواقف اللي أنت بتتعرض لها بيكون طبيعة الحوارات اللي براسك تختلف. الموضوع مو بهالساهل. نعم، أنا عم جرب أفهم بس أدري أنا معك. نعم. أنا بساعدك كل ما أقدر. لا شكرا أنك عم تساعدني، لأنه أنا عن جد عم بكتشف معك يعني بهذا الكلام اللي عم تقوله. طيب أنت قلت أنه من الصعب هيدي الحوارات انقلها، بس ما حفوت أكتر على هذا السؤال، بس طابعها غير مقبول أنت ما فيك تقولها، ولا طابعها يخيفك بمحل؟ بس أعطيني العنوان وما حفوت فيها. سوداوية أكثر عن هذه ما أقدر أقول أي شيء ثاني. كبرت لي الحشرية. بس رح أحترم اللي بتقوله. نعم. طيب بس حتى إذا حدا عم يسمعنا وعايش شيء نفسه، قد فيك تساعد بدهم ينتبه إنه هيدي هي الحالة؟ أول شيء أقرأ. أيا كان، سمعت ناس قالوا شيء بيضايقك أو بيضايقها أو بيضايق أهلك أو شو ما كان، ليش قالوا الناس هذا؟ ليش قالوا يعني هالكلام؟ نعم. اقرأ، تطلع، اكتشف، ابحث. من الصعب تعطيني مثل واحد؟ شو كنت تقول مثلا؟ واحد. شو كنت ترد أنت؟ لأنه حوار عم تقلي، يعني أنت عم تسمع صوتهم براسك بس أنت عم ترد على العالي، يعني أنت صوتك مسموع بس ترد. طيب مو بشرط، ما أنا أصلا ما كنت حاس يعني مثلي ومثل أي شخص بيكلم نفسه. يعني بيبقى صوت إجابتك كمان. اعتبرني جاهلة واسمعني. لا بيبقى صوت إجابتك
براسك ولا انت لا عالي اتكلم عادي بهالشكل بترد اللي على حولي العالي؟ انا ما كنت ادري ان اللي حولي يسمعوني اصلا. اللي ما قاعد عاد شو قاعد تقول تكلم من. وهذه تم تتكرر عندي اكثر من مكان، تكررت عندي في التجنيد، تكررت عندي في علاقتي يوم كنت متزوج، وتكررت في دوامي اول دوام داومت فيه. فاقول لهم ليش انتم ما تكلمون نفسكم؟ يعني شو المشكله؟ وين الغلط؟ مش غلط ابدا. فلما ارد بهذا الرد يسكتون. مش غلط لما تكلم نفسك بالاسلوب المعهود. بتعرف الناس لما يكون اسلوب مش معهود بالضبط بحسوا انه في مشكله، كان في نمط معين مفروض من الكل يتكلم فيه، ولكن لا مو بشرط. حواري مع نفسي غير عن الحوارات الثانيه فهالشكل. لكن انا حقيقه ما كنت اتكلم مع نفسي، انا اتكلم مع اصوات كنت اظن ان الناس كلها عندها هاي الاصوات وانتم كلكم تتكلمون معاها. ولا ليش هي اسمها النفس اللوامه والمطمئنه والاماره بالسوء، والقرين شيء ثاني بعد. شي مره سالتهم اذا عم يسمعوا الصوت اللي انت عم تسمعه؟ او تقول لهم انه انتم ليش مستغربين ما انتم عم تسمعوا معي الصوت؟ هذا كان في الدوام، اول دوام داومت فيه. شخص كان جدا قريب مني، هو الوحيد اللي كان متعاطف معايا وبيقعد معايا في الغرفه، فبنتسلى نشوف التلفزيون ولا شيء هذا. فأظني هو انتبه علي، وهني أنا قلت له ما انتوا كلكم تتكلمون؟ قال لي لا عاد مو بكلنا، بس مو بالكلام اللي انت تقوله. فالمحتوى نفسه كان ممكن يكون غريب بس مو بغريب، ما أعرف. عندي عادي يعني، كلنا نحن بهالشكل. وأنا متأكد يعني لو أنا أدخل، أو حتى لو أنت تدخلين بين 4 أطواف وتسكري الباب ما حد يسمعك، وتوقفين قدام المراية أو قدام الجامعة وتشوفين نفسك، أنت تعرفين من هاي الإنسانة، وأنت تعرفين أنت كيف تكلمينها. طبيعي اللي عم تقولوا أنه كلنا بداخلنا أصوات، هذا شيء مزبوط. كلنا بداخلنا أفكار عالية، هذا شيء مزبوط. نعمل ردة فعل أحيان ما فيها تعبير، مشان هيك ما بننكشف إذا بدي كفي معك. بس يمكن هذا الفرق بين تشخيص نكون واقعيين، تشخيص مرضي مثلا اما قادر يعمل كنترول على المحل هيدا بالضبط، او تشخيص غير مرضي اللي هو وساوسنا وهواجسنا ومخاوفنا اللي كلنا عايشينها. شو يكون الدافع نفسه والمنطلق نفسه؟ ما دائما بنعرف. ما دائما بعرف ليش بالتاكسي انا فكرت بالموت، وما دائما بنعرف ليش انا وعم بطبخ فكرت بالفشل، وليش ما بيعرف انه انا وعم بركب شو بعرفني اغراضي بالبيت فكرت عادي. نحن نتأرجح بين هالثلاث، نفس اللوامة والمطمئنة والأمارة بالسوء. نحن نتأرجح من بينهن هالثلاث. بس أنا كان كتير عندي حشرية أعرف جواب واحد من جواباتك على صوت الامرأة اللي براسك، العجوز أو الرجل اللي براسك، أو لا أقدر أتخيل يمكن أحيان وقع المفاجأة على الناس اللي حدك وكيف تتعاطى معه. يعني أنت هلأ قاعد معي ونحن ما عم نعمل الانترفيو، وأنت بدك تجاوب حدا براسك، وجهي حيكون عليه مفاجأة، كمان بدك تتحمل هالشي أنت. هي أكيد مقاومة عالية، والناس اللي حولي اللي يحتكون معايا خصوصا اللي في الدوام ودوامي الأخير هم يلاحظون علي، لأني باين في تعبير وجهي إني قاعد أقاوم شيء. وهذه تكبر مع الإنسان، أو كبرت على الأقل معايا، قد ما أقدر أركز على صوتك وأركز يعني أركز على الكلمات، كل كلمة بتنطقينها، وأحاول أشغل فكري أنا وأسوي بلوك على اللي أنا عشته طول حياتي أصلا، وأسمعك أنتي وأفكر بكل دقة على كل كلمة تقولينها ومصطلحاتها ومعانيها، وأشغل تفكيري بهالشكل. أنت يعني بتختلف عن كتار إنه بدك تسكت ناس وتركز على ناس وتتحمل ردة فعل ناس وتكفي بالشكل الطبيعي. يعني بالعكس، الحمد لله رب العالمين، هذا ابتلاء وانا مأجور عليه ان شاء الله. ما في شك بس هيدي معركة كمان مش سهلة صراحة. مش سهلة، مش والله. هذه المعركة انا اشوفها اهون بكثير عن الناس اللي قاعدين في مخيمات وبتطيح قنابل وطلق نار. انا الحمد لله ما عندي هالاصوات. في ناس ممكن عندها الأصوات، وشو عن الناس اللي تسمع هذه الأشياء، هذه تخلق عندهم هاي الهلاوس.
كلنا ذبحنا هذا المشهد اللي نحن عاجزين قدامه، وكلنا حيطلع لنا أمراضنا الخاصة من عجزنا تجاهه. بس كمان هيدا المعاناة الشخصية بتساعد كتير ناس، صدقني لما بتقولها بكل شفافية مثل ما أنت عم تحكي، بتساعد كتير ناس عم تسمعك تتجرأ وتحكي مثل ما أنت حكيت، ومثل ما أنت هيدا يعني هيدا الهدوء اللي عندك اياه، والابتسامه احيانا اللي بتحتار ساخره او قويه او متعاليه عن حشريه الناس، بتجمعها بابتسامه وحده. انت عم تحكي انا بحتار عجبك ولا ما عجبك السؤال، ظابطه ولا ما ظابط الحوار، بس عم بستكشف معك امور كتير كنت حتى انه غايبه عني. يعني قد ما قريت بتكون غايبه لما ما تشوف شخص عم يشرح لك بوضوح. أحاول أتكلم بكل وضوح، والله يقدرني إني أقدر أوفي كل سؤال وحقه. هلا أنا أحترم الشيء اللي أنت بتحس إنه ما بدك تقوله، بس قلت لك يمكن المغزى إنه أكتر ما فينا نساعد اللي حوالينا ونفرجي تجارب ناجحة بالبوح. جميل هالشيء. أنا مش قصدي إني أنا يعني ما إني أحجم الأسئلة وأحشرها أو ما أريد أجاوب، لأن في بعض المعلومات مش من المفروض أنها هي تطلع للعامة. بما معنى أنا هالمثال جدا أحب أختاره. إذا أنا شخص الوحيد أو نحن مجموعة 5 كلنا متعلمين علم القفول. أوكي. الباب. نعم. مش الباب، القفل نفسه. نعم. مش شرط حتى قفل الباب، القفل بشكل عام. أيوة. أوكي. أي. القفل موجود على التجوري أو على الخزنة، صحيح. وموجود في الكبتات وعلى أبواب البيت وعلى صح. أبواب السيارات، كل مكان. صح. نحن 5 فقط. فإذا لا سمح الله صارت كارثة والناس قامت تضيع مفاتيحها وصارت أزمة والكل قاعد يدور كيف يفتحون أبوابهم أو يفتحون قفولهم، نعم. بيون يتطرقون للناس اللي شبه مش موجودين ويعرفون هالعلم إلا هالناس 5. نعم. كيف أنا بوفي أعلم هالناس كلهم مرة واحدة أو أحل مشاكلهم؟ ما بقدر. فشو اللي ممكن أنت راح تسوينه إذا أنت كنت من ضمن هالناس؟ من الناس اللي ضيعوا القفل؟ لا، من الناس اللي عندهم علم القفل. أي. شو راح تسوين؟ أنا مش عم يعني أنا عم جرب أفهم، لأنه كل حدا بيعطي المثل بالطريقة اللي بتناسب الهدف. يعني إذا أنا الهدف اللي قصدي إياه من أنك أنت تبوح وتقول إن أي شخص عم بيتماهى معك ويحس إنه عنده الحالة نفسها أو يفهم الحالة بالضبط كيف هي، فأنا رح أشجع نشر البوح والنشر. نعم. صح. بس إذا أنت بتعتبر إنه لا، الكلام اللي بده ينقال قد يشكل أذى أو يشكل عدم فهم أو يشكل عدم سيطرة، أنت بتعرف كل شخص عنده طريقته وعنده هدفه، فطبيعي يتصارعوا أهدافنا، بس نفهم بالآخر المصلحة العامة ومصلحتك الشخصية شو بتقتضي. فأنا عشان هيك بحترم. هي أكيد. فأنا أحاول يعني أخذ المعادلة من هالمثال اللي قلت لك إياه، أن في نهاية المطاف أنا بختارني أنا أغطي المشاكل هذه اللي صارت. نعم. ونحن بس فقط 5 أو 2 أو 3 كم كان عددنا، أن ننشر هالعلم. نعم. نذيعه ونخبر الكلم ويتعلمون ويحلون المشكلة اللي نحن فيها أو القضية اللي صايرة يعني أنت حاليا. تختار تنشر هلأ صرت؟ لا أنا ما أختار. أنا أوكي. أقول لك على سبيل المثال. أوكي ماشي. فأنشر وأخلي الناس تتعلم. نعم. صح؟ زين. إذا تعلمت هذه الناس بشكل غير مباشر أنا خلقت فئة ثانية من الناس. نعم. شو هم؟ منو هم؟ مين؟ أنا أسألك. إذا أنت خليت الناس تتعلم كيف تفتح القفول عشان نغطي المشاكل. خلقت ناس يستغلوا هيدي المسألة قصدك؟ هي خلقت حرامي يستغلوا هالمسألة. فهمت شو قصدك. ايه فهمت شو قصدك. ايه خلقت شخص يتعلم علم القفول. نعم. وكيف يفتح. نعم. القفل من دون المفتاح نفسه. نعم. نعم. أنا عم فيها إيجابية وفيها سلبية. فإذا نوايا الناس تختلف. فإذا سلبياتها أكثر مش مفروض تكون عند العامة. قربت أفهم أنت اللي قصده وبحترم وما رح فوت على هالمطرح. خليني أرجع بس لشغلة واحدة قبل ما ننتقل للمرحلة اللي ضوت شوي فيها الدنيا بعد ما تعرفت على دكتورة ناهدة. بالمدرسة وبين أصحابك شو اللي بتعتبر أنه كان يقلقك أو كان سبب أنه يبعدك عن بعض الأصحاب، أو كنت يمكن تعمل مجهود أكبر لتخلي الآخرين يقبلوك؟ كان فيها شيء؟ لا أبدا ما كان، لأني كنت دائما محاط بأبناء عمي. وكنت دائما معاهم. أصدقائي اللي هم فعلا أصدقائي أهلي أو أبناء عمي.
نعم. ما كنت أحتك بأصدقاء من عوائل ثانية أو حد ثاني، لا. نعم. مش أبدا، جدا نادر. وكنت لما أحتك كنت يا بضرب أو بنضرب. فكانت بتصير مشاجرات هي. فالمرة الأخيرة اللي صارت فيها نوعا ما أمور وانضربت، ضربوني الشباب وكذا، هنا صار إنه خلاص أنت ما يعني لا تقعد تروح تتعرف على ناس، خلك بس معانا. طب هو الحالة اللي خلتك تضرب الميكر محل ولا شو اللي صار؟ إنه أنت عم تعمل مشاكل قصدك؟ لا، الشخص بيقول كلمة، بيقول حاجة. لا يقولوا لك ممنوع تروح بقى تلعب مع الغرباء. يعني أنت اللي عم تعمل المشكل؟ أول بادي هنا نعم. أنا بيكون البادر مني، لأن أنا اللي أسمع الأصوات، هو ما يسمع. وإذا هو قال كلمة أنا بصدق اللي أنا أسمعه وبعتدي عليه. كانت بهالشكل على أغلب الوقت. وما قدروا يفهموا، ما بيقدروا يفهموا الآخرين. لا، ما يقدر، لأني أنا مش فاهم أصلا. بس هيدا بيخلق لك، يعني بيخلق إحراج معين بالعائلة. والله ما صارت كذا مرة، يعني أحرجت أهلي مع عوائل ثانية إني كنت متعب أبنائهم. طب هيدا المحل عادل بيخلق لك شعور بالذنب أحيانا؟ شعور بشو؟ بالذنب. إنزين، عشان تعرفين، أنا أفهم المشاعر بالمصطلحات، أما أني أنا أشعرهم بحد ذاتي مش موجودة. عندي اضطراب فيها. عندك اضطراب انك تفهم هلا شو عم بقول؟ عندي اضطراب فيها، يعني ما افهم شو يعني ذنب. نعم. نفس ما الناس تشعر الذنب. نعم. او تشعر الملل او الكلل او الندم او لا تشعر معنى الكلمة، او لا تعرف انه هذا الشعور، هيدي الكلمة هي عنوانها. انا ما اعرفها. لا تعرف هالشيء. ما اعرف يعني. طب اذا ترجمت لك السؤال، اذا انت لما تقولين تشعر بالذنب، نعم، بس لما ترجمت انا لك، اعرف شو الذنب. نعم. اصطلاحا، بس تعريفيا معناه تحسه. وعشان احطه في موقف لازم اشوف هالموقف. نعم. بس هو الموقف انه لما انا افتعل او يصير معي مشكله لاني انا عم بسمع اصوات واضطريت اني اضرب حدا وعائلتي تجي تشيلني من المشكل وحس انه عائلتي انحرجت، فكون انا السبب في هذا الاحراج، هيدا بيعمل لي شعور بالذنب. هل كنت تشعر انه انت السبب بهذا الاحراج؟ لا. بس اشوف اثارها، افهم ان امي قاعده مثلا تبكي، فهني احاول ادور طريقه ثانيه اني اراضيها او اعدل من هالخطا اللي صار. هذا اللي كان يدفعني. فممكن هو هذا شعور بالذنب. يعني لما تشوف الرياكشن اللي لازم اشوف كنت ما انا من داخلي مش موجوده. اذا بدك تختصر كل هيدا اللي عم تحسه انت وطفل، شو عنوانه؟ شو عنوانه؟ يعني لما تقول الانسان. شو سر الانسان؟ سر الانسان. بس قصدي شو هالحمل، يعني انه ولد بيصير معه مشكل لانه شيء في اصوات مش بايده عم يسمعها، اصلا فات على المشكل غلط، بيرجعوا بيجوا بياخذوه قرايبينه بيشيلوه، بترجع بشوف امه عم تبكي بيرجع بده يراضيها. خربطه كتير، ما هيك؟ ليه؟ كيف خربطه؟ ما في ناس عايشين جدا أسوأ عن هذا. ما عم بحكي، كل حدا بيكون عنده حصته لما بيقعد مطرحك، بس اليوم بدي اسمع قصتك انت. يعني عادي، عادية كانت، بالعكس يعني كانت طبيعية عادية. أتوقع عادية يعني. طيب. كل حد يمر فيها تقريبا. ما أعرف إذا في طفولة مثالية مثلا لازم الكل يمر فيها. لا أصلا المثالية مملة، لأنه ما حدا بيقدر يتماهى معها ولا بتزبط ولا بتعلم حدا شيء. كلنا بحياتنا عنا ميلة تأثرنا فيها، وأكيد فادت بعدين، فادت مش بس ضرت، مش بس أضرت. نعم. إذا بدي أحكي على المدرسة، المدرسة كيف كنت فيها؟ يعني أنت شخص كان قادر يعمل المجهود المطلوب وياخد العلامات المطلوبة؟ الحمد لله كانت علاماتي عالية. أنا تخرجت أوكي صح، رسبت لأنها صارت كذا مواقف، ولكن لما كنت أركز وكنت أتعلم بالطريقة اللي هي سهلة. نعم. ولما أقول سهلة لي أنا، وسهلة مالتي أنا معقدة. مش شرط سهلة. يعني على سبيل المثال
لا تضحكين. ما عم بضحك ليه؟ الوالد انت عم تضحكني. لما الوالدة كانت تعلمني أحسب أي. 1 زائد 1 أو 5 زائد 5، أنا كنت أحسب بهالشكل. تقولين زي ليش لازم تلمسها بخشمك؟ أقولها لازم أشوفها. أي. لازم أشوفها قدام عيني، ما أقدر أسويها يعني 1 5 في راسي كذا ماشي. ويوم ما كانت تقدر وتحاول تخليني أمسك القلم وأكتبه مرات يا باليمين أو أكتبه باليسار. نعم. فهي لاحظت أنا أقدر أكتب بدينتين. هاي أول علامات. أنا الحين لما أسوي رفلكت أو لما أتذكر نعم. قبل أتذكر هالأشياء أنه ما أنا من زمان فيني هذا كله، ليش ما تعالجت من ذاك الوقت. المهم بالعكس كنت أتعلم لما يعلموني بطريقة اللي هي سهلة لي أنا كيف أشوفها، بس كانت صعبة عليهم أو يشوفونها أن لا مش بهالطريقة، بالطريقة الثانية. نعم. فكانت صعبة علي لما هم يقولوا لي بطريقة تم. بس كنت تنجح برضو. يعني كنت تقدر تقلع تفهم الدرس بشكل عام. ايه افهم. طب بالمدرسة قلت لي المحيط الأهل طب طبيعي يكون أحيانا مثلا المعرفة لهالحد مش أكتر، بس بالمدرسة حتى ما كان حدا ينتبه إنه في شيء بده رعاية معينة من المسؤولين مثلا بالمدرسة؟ لا انت ما أعرف، ما أتذكر انتبهوا ممكن ما انتبهوا ما أدري، بس كانوا يخبرون الوالد كان يعرف صارت كذا مواقف، فممكن خبروا شيء وكملوا عادي. كذا مواقف اللي لهم علاقة مثلا بالمشاكل اللي حكيت عنها قبل شوي، ولا كذا مواقف من غير نوع؟ لا مواقف يعني بتعمل مشكل مع حدا بيكون عنيف بمحل، غضبان بمحل، ولا عادي إنه أشكال تانية من المشاكل؟ الله أعلم، ما أدري، ما عندي خلفية. أنا قاعد أستنتج من الموقف اللي صار وأنا أتذكره 100%. نعم. أنا الثاوبت، هذا كان في ثاني إعدادي. أي. والثاوبت بطريقة جدا كبيرة. أي. طقل الحنك تبعك. قفل عندي. نعم. الفك وتم فكي مفتوح. نعم. والأستاذ كان أستاذ إنجليزي اسمه رمضان محمد. رمضان هو اللي كان قاعد يشرح وشافني لما أتثاوب، فلما مسك فكي لساني طاح وبدأ اللعاب ينزل وخفت، قمت من مكاني. هو أول ما جاء عندي بيساعدني وإنه شاف فكي وبياخذني، حط إيده على راسي وقاعد يقرأ علي. نعم. مو وين جابها هذه، ويقعد يقعدني. فهو عبال إني أنا قاعد ملبوس قاعد بس قاعد إن الجني قاعد يحضر أو شيء يعني، لأنه يمكن تعابير وجهي كانت مختلفة بعد الله أعلم. لكن أنا ذاك الوقت حتى لما هو كان يقرأ دفيته لأن أحس بألم، ووجهي يعني وجهي كان يتشنج وايد. يعني المدرسة مثل البيت أخذت الفكرة ذاتها مثل الأصدقاء؟ مو بشرط، ممكن لأنه صارت مواقف قبل أنا ما أعلم بها، لأن صرت كذا مرة عند الناظر أو عند الوكيل المدرسة وكانوا يكلمون أبوي، فأكيد أبوي قال لهم أن ترى هو مسكون أو شيء، الله أعلم. ما أعرف أنا قاعد أستنتج معات، ما عندي علم لليوم. بس ردة فعل المعلم كانت بهالشكل. وبعد مش بالضروري أنه هو فعلا سمع شيء من المدرسة أن هذا الشخص ملبوس بهالطريقة، مو بشرط. يمكن كانت ردة فعل الأولية أني خلني أقرأ عليه، ممكن يتعدى الفكة، الله أعلم، ما أدري. فهذا اللي خلاني أشوفها بهالطريقة. بتقولوا أنه بالمدارس لازم يكون في خبراء؟ نعم. ما هيك؟ نعم، خاصة لما أغلب المدارس فيهم نيرس أو فيهم بسيكولوج واحد بيكون اختصاصي للطلاب وكذا. هذا لازم يكون ماخذ تريننج في أشياء كثيرة، مش موجود هالشيء بشكل استمراري. نعم. كل شيء على الأمراض المزمنة، على أعراضها واختلاف أعراضها. لأن حتى يعني مثلا الحين يقولون في بعض العوارض اللي هي التوتر والخوف والهلع والأمور هذه تنتج ممكن بسبب القولون، الأكل اللي أنا أكلته وهو نعم. يسبب لي هالأشياء. نعم. صحيح، بس مو بشرط، مش كافي. هي مش كافي، لأن في كافي. أشياء كلها الأعراض هي دائما متداخلة في بعضها البعض. فمنو اللي يميزها ويفصلها؟ اللي كرسوا حياتهم سنين يدرسون هذا العلم. فلازم نتجه لهم، لازم نصير عندهم
لازم يصير عند الدكاترة المختصين تواجد بالمدارس حتى كمان لنكشف هالشيء على بكير بمحل يعني على الأقل بشكل يعني مش إنه يكون متواجد 24 ساعة نعم. أو كدوام بشكل دوري بس إنه يعني. بشكل دوري كوارت يعني ربع الأول ربع الثاني نعم. أو بشكل باستمرار يعني يسوي لهم جدول معين. نعم. كانت تستفزك كلمة مسكون؟ لا أبدا. ولا بمرحلة استفزتك؟ مرة واحدة لما كنت أحاول أقول الصدق قالوا لي زين أنت تراك مسكون شو عرفك؟ وأنا كنت قاعد أتكلم من شيء صدق أنا بذكره يعني مش شيء محى من راسي. هنا استفزتني لأن أنا ماخذنا بطريقة إيجابية يعني مش ماخذنا إنه شيء سلبي أبدا. كيف رديت؟ في ذاك الوقت في ذاك الوقت هلا إذا بتسمعها بتضحك بحسك هلا إنه أكتر مستوعب الناس وجهلهم من إنه شيء تاني. خليني هيك أقولها معلي. قصور في التعليم هي الجهل يعني أو قلة في التوعية. هي أشوفها من منظور الناس قبل ما أشوفها أنا. أبدا ما بدي رأيي في شيء ولا أعطي منظوري بشكل كامل. دائما أحب أشوف أو أسمع كلام الناس وأسمع منظورهم وفكرهم وأشوف الواقع نفسه. إذا بدي أختار بين إنه الناس سيئين وخيرين بشكل عام شو بيكونوا؟ أكتر سيئين ولا خيرين؟ كلنا خيار لكن الاختلاف في مش إنه سيئين وخيرين. الاختلاف في دنيويين أو آخرويين. اللي بيشتغل الدنيا ولا اللي بيشتغل آخرته. من المنظور الديني هيدا. هنا نعم من منظور التجربة. من منظور تبينها من منظور التراثي منظور أو من منظور التجربة. اللاجسي إني أنا أترك بصمة وخلي الناس يتكلمون عني. ما يصير. هي منيح ولا ليه لا. بالضبط. حلو تاخذها بهالطريقة. نفس ما الناس يقولون I will leave a blueprint for people. هي نرجسية إيجابية. نرجسية إيجابية إنك تأخذها بها إنه ضابط إذا بدك انفعالك تجاه جهلهم. إذا هيك بدي أقول يعني. عادي. بس إنه بتعرف أنت إنه في أحيان هيدي الوشوشات بظهرنا عنا. هالحكيات اللي بقولون بالسر عنا بتقراون بالعيون أحيان. لما تفوت على مكان تعليقات مش منقالة أحيان. في ناس قاسين وبيحكموا وبيصنفوا وسيئين وبدك وقت لتجمع هالقوة والعتاد تجاههم يعني. بالعكس عادي جميل جدا إذا هم أنا عندي هالمشكلة وفاهم يعني إن شاء الله أكون فاهم بالطريقة اللي قاعد تشرحينها لي. إن شو ممكن تسوي؟ تتحكمين في اللي قاعد يقولونه؟ بتمنعينه؟ ما نقدر. زين فخلي يتكلم. بالعكس أنا كانت عندي هذه. أنا ما أحب حد يتكلم عني بأي طريقة مزوحية. أنا ما تمسخر أبدا وما أمزح وما تغشمر وما أعرف أمزح أصلا وما أفهمها. ولما الناس كانوا بينكتوا وبيضحكوا هذا ما استوعبها أو ما أفهمها. فهذه نمت عندي فكرة أن لا تتكلم عني بمزح ولا تتكلم بطريقة أنا ما أعطيتك انطباع عنه راح يطلع شيء ثاني بما أني أنا مسكون. نعم. حلو كيف تتابع الجملة. حلو كيف تقولها. أعطى الناس انطباع جدا أن هذا ما 24 ساعة جاد أو 24 ساعة معصب. تصنيف. وأنا ما كنت معصب ولا بس أنا فأنا ما لأني ما أفهم الناس لما يمزحون ويتمسخروا وبيعايبون أو يقولون التنمر ولا غيره. هذه ما كنت. فلما بيتكلموا عني أنا بهالشكل كان يزعجني كثير وكنت أحاول أتحكم فيها أنه ما أخليهم يتكلمون عنها. زين وبعدين نعم الناس راح يقولون آراءهم وراح ما راح يوقفوا. ما راح يوقف شيء. بيكون بشكل مستمر. بس إنه بيوقف تأثيرهم عليك يعني. بيوقف. كيف توقف التأثير؟ لما أنت تغير نظرتك. تبدأ بنفسك أول. نعم. تبدأ أنت تستوعب الكلام اللي يقوله بطريقة ثانية. يعني ما بطول عليك فيها زيادة. أن بديت أخذ الكلام هذا خليه يتكلم. بالعكس قاعد يعبي صحيفتي بالحسنات. كمان يعني واضح أنه الدين من أقوى السلاح اللي أنت متكل عليهم. نعم أكيد. وهذا نعمة على كل حال. الحمد لله. نعم. طيب بدي أرجع للستوري للخط الرئيسي بالقصة. أوكي. الخط الرئيسي بالقصة أنت ضليت وقت طويل بهذا التخبط اللي ما عنده بعد عنوان. إلى أن جتني السكتة الدماغية. بأي عمر؟
كنت 20 كنت 30 سنة. نعم. شو صار؟ ماشي كنت. وانت كل هالوقت عايش بكل هالتجاذبات، اذا بدي اقول القصص اللي بتجي على راسك، الرد، الاهل، الاصدقاء، اولاد العم، التصنيف، المشاكل، الاحتواء، كلهم عايشهم. كان عادي لحد عمر 30 عم نحكي. لا لحد عمر 26. نعم. اوكي. 2016 بعد ما انفصلت عن طليقتي. نعم. او انفصلنا يعني. ذاك الوقت شرخ عندي الفكرة أو العقيدة اللي مترسخة في ذهني إني أنا مسكون. انشرخت هذه. نعم. صار فيها شرخ إن يمكن أنا مش مسكون. اللي أنت قبل كنت مصدق إنك مسكون؟ إيه نعم. لأنك قلت لي بتستفزك الكلمة، بس أنت كنت مصدقها؟ لا استفزتني مرة واحدة. بس أنت كل وقت كنت مصدقها؟ إيه. وشو السبب إني أنا ما أصدقها؟ إذا أنا عايش في محيط وعايش في مجتمع وعايش في مدرسة واحتك بالدوام مع الناس والناس يرددونها، والمواقف اللي صارت وأثبتت لي وفي فيديو وتسجيل بيراوني الشباب. هذا أنت بس أنت هلأ ما بتقول هيدا التسمية بقى. هلأ ما بتقول هيدا التسمية، بتقول تسمية طبية هلأ. هي أكيد. هي نعم. بس أنت كنت مصدقها. وليش ما صدقها؟ ما الناس يشوفوني. قصدي إنه من الناس اللي يخبروني بالآثار. بس مش مخيف إنه أنا أفكر إنه أنا مسكونة بيني وبين حالي، إنه ليه أنا out of everybody مسكونة؟ مش كنت أسأل هالسؤالات مثلا؟ بلى. الحين لازم نرجع في التاريخ ورا عند أهلي. نرجع. لا. ما بدك ترجع؟ لا. أنا آسف بس. لا ولا يهمك أبدا. لا. أنا أحترم اللي بدك تقوله واللي ما بدك تقوله. عندنا نحن هني عندنا هي في المجتمع عندنا أن الناس اللي بيجيهم مس وبتصير عندهم أشياء خارج المعتاد بيشوفونه أن هذا معاجن، هذا بيقدر شو اسمه يعمل أشياء خارقة. بيحرك الأشياء من دون ما يلمسها. كنت أصدق يعني أنا من يوم أنا صغير، منو أنا علشان أنا أشكك في كلام الناس اللي أكبر عني، سواء كانوا أهلي ولا في المدرسة أو الأساتذة أو منو ما كان. بس هلأ بتشكك إذا في شيء مش منطقي، بتشكك هلأ، ما خص إذا أكبر ولا أصغر. لا حين اختلف الكلام. بس ما أنت ليه؟ ما أنت عم بتعيش شيء أنت عارفه إنه محيرك يعني. هي أنا معك، أنا قلت والمسكون هل هي تهمة؟ هل المسكون تهمة؟ إنه هي مش تهمة، هي تصنيف. هي تصنيف فقط. بس هل هو تصنيف؟ ما أنت يعني هل هو تصنيف متعب يعني هو تصنيف متعب. لا تسأل حالك ليش أنا out of everybody مثل ما قلنا اللي هيك، ليش مني مثل جاري، ليش مني مثل صديقي، ليش مني. لا أنا ما كنت من أول بادي إني أنا لازم أكون مثلهم. يعني أنت لازم تلاحظين التربية والنشأة اللي أنا نشأت فيها. already كنت أنا أطول عن الناس اللي حولي. أو الطلاب اللي درست معاهم في الفريج بين عيال عمي، ما شاء الله عيال عمي كلهم أجسامهم متعافية وكذي، أنا الوحيد اللي كان ضعيف وايد. فكنت دائما في أكثر عن زاوية شوية مختلف شوية غير، مش متشابه فيهم كاملة. فأنا كبرت بهالفكر أني أنا مو بالضروري أكون مثلهم. وإن كنت أنا مسكون فأنا مميز أكثر عنهم الحين. كان حدا في مواقف طريفة كانت تصير معك لأنك مسكون؟ مثلا يجي حدا يقول لك إنه شو شايف لي لقالي قصص أو خبرني شيء عن الدنيا أو شيء؟ لا ما كنت أستخدمه بهالشكل. ما كنت أتكلم بالطريقة مع أحد. بس ضلوا القراب. نعم أكيد. ما في حدا خذلك؟ خذلني؟ حدا توقعت منه يكون أقرب؟ لا أبد. لا ما هم الناس كانوا معدودين يعني على الأصابع. فبالعكس الناس هالمعدودة لليوم موجودين الحمد لله. من أهلي، من أمي، إخواني. نعم. أختي الكبيرة. مش خذلوني لكن ما كانوا مصدقين. خلنا نقول ما كانوا مصدقين. شو؟ أنك أنت مريض ولكن أنت مسكون، أو أنت مو مسكون، أنت عادي، شخص عادي طبيعي عادي. هذا الكل يجي. لربما كان تخفيف، بيخففون، ممكن يخافون علي أكثر لمصلحتي يعني،
أو لربما أنهم كانوا صادقين أنهم مش مصدقين اللي قاعدين يشوفونه، على حسب. بدي نط لآخر صفحة لما استوعبوا الكل إنه هيدي حالة مرضية، كيف كانت ردود الفعل؟ من عند من اللي حواليك، الدائرة الضيقة اللي عم تقول عنها بقيت معك على طول؟ والله الدائرة الضيقة هذه أو الدائرة اللي هي جدا قريبة مني فوق ما هم فخورين. حدا اعتذر؟ اعتذر؟ مش معنى اعتذر، حدا يعني واخذ نفسه قدامك ليش اعتبر انه هيدا شي تاني؟ يعني حدا قال أنا ظنيتك كذا ايه كذا تعبناك بظنوننا؟ ايه تعبناك بظنوننا؟ لا لا ما حد اعتذر بهالشكل او كلمني بهالطريقه، ما اتذكر ان حد قال لي هالكلام. استوعبوا كل المسألة يعني؟ لاقوا تفسير. تفسير وكانت منطقيه، فاغلبهم اصلا قالوا لي ايوه فهمنا انت لما كذا كذا. اغلبهم، واكثر شيء عندي في الدوام في دوامي الاخير الحين اللي انا فيه، اكثرهم هم شخصيا جدا غاليين علي. نعم. هم اللي حفزوني. قلت انه بال26 صار التحول، ب26 سنه لما صار عمرك 26 سنه صار التحول اللي اخذك على العلاج. لا ما اخذني على العلاج في 26. اخذك على شو؟ قلت لك صار فيها شرخ في الفكره اللي عندي اني انا لست مسكونا. ممكن انا مش مسكون. نعم. في شيء ثاني. كيف حسيت انه في شيء ثاني؟ شو صار يعني؟ الضرر اللي تضررت منه من النوبة اللي صارت. طليقتي. طيب اوكي، طليقتك يعني على قد ما مسموح فوت على الحديث. يعني انت تزوجت وانفصلت قبل ما انت حتى تتشخص. صحيح. طيب 100% صح. جرأة شو؟ جرأة انك ننفصل، تقدم على الخطوة الارتباط بالاساس قبل الانفصال. متعبة وايد كانت. كانت حمل بطريقة ان انا ما اعرف انا هل راح اوفي بحق هذه الانسانة، على الرغم من الآثار اللي أنا قاعد أشوفها في أهلي يعني. ولكن نفس ما يقولون الواحد يكمل نص دينه ويستقر، لعل الأشياء تكون بشكل أفضل. نعم. عندي انتكست، ولما انتكست الأفضل أن هذه البنت تروح في حال سبيلها ولا تضرها أكثر أو تتعبها، لأن ما لها ذنب أساسا. نعم. بس أنت قلت أنه خطوة جريئة أخذها. أنه خطوة جريئة ليه اعتبرتها جريئة؟ لو وافقتني أنها جريئة أني أتزوج؟ ايه. في حالتي أنا شخص مسكون، منو يتقبل يتزوج شخص بشكل عام أو بشكل خاص المحيط اللي حوله بيعرفون أنه هو مسكون؟ أنت يعني جريء ولا هي؟ أنت جريء ولا هي؟ هي الجريئة. والجرأة نفسها أنك أنت ترتبط بشخص. أصلا في حد بيتزوج ساحر وأنت تعرف أن هذا الشخص ساحر؟ في شخص بيتزوج ساحرة وبيعرف أن هذه ساحرة؟ لا. بدي أفهم أنت هلأ كيف عم بتقولون، لأنه لا أفهم عليك. أوكي. لما تقول عن حالك ساحر هذا شيء بوجع. هيدا تهمة، هيدا شيء مش مزبوط. وأنت متهم فيه والعالم بتصنف وبتدل وبتقول فلانة تزوجت الساحر. كيف هو عشتهم كلهم يا عمي؟ كيف عشتهم كلهم؟ ما كانت هي بهالهول اللي ممكن انت قاعده تتخيلين. والله هي هول براسي كتير. لا هي ما كانت بهالشكل. بعدين انا ضربت باقصى مثال يعني ساحر، ولكن مسكون وشيء متعارف عند العرب. ترى اني وجولي شيء مش متعارف عند العرب ان هذا فيه بلاء. هو من بعد عنه لما يكونوا بالمنطق السائد، يعني بيبعدوا عنه بالمنطق السائد. ما أعرف إيش كثر يبعدون عنه، بس لما في شخص بيعرفون أنه هو بهالشكل، في حد بيشوفون أنه خلاص هو هو يتكلم بهالطريقة، هو نايم يتكلم، وهو مثلا بيألف بهالطريقة. بيألف بيألف يعني يتكلم يألف أشياء. خلاص وبياخذونه هو بهالطريقة. موجودة هذه. هل كانت تعلم هي بهالشيء؟ أكيد. هي أكيد. لا ما خبيتها عنها. ما قلت لها أهلي راح يخبرونك أكثر أو أنا راح أخبرك، وصارت مواقف إلى حد ما هي قالت بس. أو قد استمر الزواج؟ فترة قصيرة، مش يعني 3 4 5 سنين. لا فترة قصيرة. والحمد لله يعني الحمد لله أنها هي راحت في حال سبيلها وأتمنى لها كل الخير. بالعكس يعني أنا مرتاح أنها هي
قدرت تطلع من هاي البيئة أو من هاي الدائرة. معتبر حالك أنت المسؤول مسؤول فيه؟ إنه ما كفت العلاقة؟ أكيد أنا المسؤول. من المسؤوليات؟ من المسكونة هنا، مش هي. أنت المسؤول بسبب الحالة اللي أنت فيها قصدك؟ لا، هي كانت المسبب الحالة اللي أنت فيها؟ لا، هي ما سببت أي شيء، بالعكس. لا قصدي الحالة اللي أنت فيها، الحالة سببت مش هي. عم بقول هل الحالة سببت حالة شو؟ الحالة اللي أنت عم بتعيشها؟ لا، هي ما سببت ولا شيء. ما كيف عم تقلي ما أنا المسكون؟ إنه أنا المسؤول لأنه أنا المسكون. عم بتكفي اللعبة معهم أنت. هي لأن البلاء عندي أنا مش عندها هي. يعني عم تقول بسببك أنت صار الانفصال. كل شيء من عندي أنا، مش من عندها هي. البلا؟ ايه البلا؟ هي ابتلاء. عم بتحيرني. أحيان تجلد حالك، أحيان بتقوى على الجلد. لا مش جلد ذات. هذا في فرق بين أنا أفهم لما رب العالمين يقول لنبلوكم أيكم أحسن عملا، إذا كانت نعمة ولا نقمة. هيدا التقبل، بس هذا لا ينفي انك توصف الحالة بانها متعبة. انت سقعك الحال، انت قلت بلا. ايه بلا مش شرط تكون متعبة، تراها هذا ابتلاء. انا في امتحان الحين، كيف اختار اكون ايجابي او اكون سلبي، او اعمل عمل عنيف او عمل هادي وطيب. هاي يعتمد علي انا. لو هلا بدك تقلها شيء تسمعه شو بيكون؟ انا اسف، ولاهلها انا اسف بعد. بس انت اسف لشيء مش بايدك وهي بتعرفه. ما خدعت حدا انت يعني. هي ممكن لو يعني الحين لو الشيطان هذه ما راح تخلص، ولكن خلاص القدر كان بهالشكل، واني انا اغير هذا القدر، اني انا اختار. الحين عندي الإرادة اني انا اختار هل انا ابقى في هذا او اني انا اطلع. الحمد لله طلعنا خلاص. ان هي قدرها انها، او قدرنا ان احنا نتزوج، وان انا تكون عندي السيطرة او الخيار او الإرادة اني انا ابقى في هالقدر. اني انا والله طلع هو مسكون وهذا نصيبي معاه، لا، هالكلام غلط. هي تقدر تختار انها هي تنفصل، وانا اقدر اختار اني انا انفصل بعد، او نقدر نختار ان احنا نستمر اذا هي بتقدر تتحمل. بس انت عم معتبر حالك انت المسؤول بشكل رئيسي يعني. أكيد ما انت عم بتقول انا هي اكيد، لان هذا الشيء من طرفي انا، من جانبي انا، مش من جانبها هي ابدا. نعم. هل بتعيد التجربة ولا لا؟ تجربة شو؟ الارتباط. هي نعم اكيد، بالعكس. ومش خايف هالمرة؟ لا بالعكس، واثق الحمد لله. أنا مدرك وواعي على اللي عندي، وقد ما أقدر متوكل على رب العالمين. تغيرت الصورة هلأ؟ أكيد. أكيد بفضل الله سبحانه وتعالى على إيد الدكتورة ناهدة، نفعتني في تطبيقها لقانون اللي هو العلاج الوظيفي أو الفانكشنال ريكفري. نعم، رح أحكي عن دكتورة ناهدة بعدنا حنوصل، بس أنا حشورة بكتير تفاصيل قبل. كنت عم تحكي عن كل هالتجاذبات ما رأيت وراحت. شي للحظة فكرت إنه الحياة تقيلة وما بقى بدك إياها؟ الحياة ثقيلة وما بدي إياها؟ فكرت بهالشي شي مرة؟ هي أكيد. أنا ما كنت فاهم لما الناس بيقولون أنا عندي حلم في المدرسة أو في الثانوية حتى، ولا حد الدوام، لما بيقولون أنا عندي حلم أو عندي طموح. أنا إنسان طموح يا أخي، راح أصير مهندس أو راح أعلق النجمة. ما كنت أفهمها. زين علقت النجمة وبعدين دغري بتفوت على السؤال اللي وراه المحبط أنت يعني إنه وبعدين شرط. وليش يكون محبط؟ ليش ما يكون إيجابي؟ شو إيجابي؟ إنه وبعدين شو راح تسوي؟ هاي عمل شيء تاني، هاي تدرج بهالمكان أو بهالمركز. حطيت النجمة هذه وبعدين بيتدرج بالمكان، بيطلع على مركز أعلى، وصار لك مناصب، وبعدين ما عم تحكي بالإيمان. ما هيدي المسيرة اللي ربنا بده إياك تنمى فيها كلها وتحبها شو ما كانت. مش مزبوط؟ نعم، بس بعدين وبعدين ما هو البعدين ما له جواب. لا له جواب يعني له جواب منعيشها مرة بمرة، يعني منعيشها بعد ما نحقق حلم نحلم بغيره. هي انك انت تفهم الاستمرارية للأحلام قصدك؟ للاستمرارية، للمعنى للحياة. ان حياتك، وجودك اللي انت كل يوم تصحى وتنام وتصحى ورب العالمين يبث فيك الروح ثاني مرة، هاي لازم تكون لها معنى عندك انت، وتشوفها ومآمن فيها وتمشي بها. يعني مثل كأنه أنت
تعبت أو زهقت ليش رجع طلع الضوء على نهار جديد رح يكون مثل اللي قبله بأفكارك. عم بحكي يعني أنت فكرت بالانتحار رسمي؟ لا اعتراف طبيعي. ما جربت؟ ما أحب أتكلم عنه. تخطر الفكرة بعد بأي وقت؟ لا الحمد لله، لا بالعكس، أنا متيقن برب العالمين ومتيقن بأشياء كثيرة حين عن قبل. شو بتقول للي بباله هالشي هلأ؟ لأنها نقطة كتير قاسية وصعبة. دائما عد النعم حتى لو نبدأ بها بالأيادي. إن نحن عندنا 5 أصابع في كل إيد. النعمة اللي علينا النعمة إني أنا أنام، النعمة إني أنا أتنفس، النعمة إني أنا، هاي كلها نعم لا تحصى ولا تعد. فيوم أنا بعدد هذه النعم وبشوف إيش كثر أنا قاعد أتشكى من أمور ثانية ما لها مقارنة. وإذا أنا قدرت أوصل على هذا التفكير أو على هذه المرحلة من التفكير بقدر أعرف إنه زين دام عندي أنا هالنعم كلها وأنا قاعد أواجه هالمشاكل بهالقد، معناته أنا قادر أواجهها. أساسا أنا سعتي أو النفس اللي فيني رب العالمين قال لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. فأنا وسعي أصلا أواجه هالشيء. نعم. فشوي شوي تبدأ تتغلب عليها، ولازم هالشيء ينبع من داخل وتكون أنت متوكل على رب العالمين وأنت فاهم إيش يعني توحيد بالله. يعني هل أنت الآن فاهم جدول بعدين اللي عم تقول عنه؟ إيه نعم. طيب وبعدين شو رح تعمل؟ بعدين للآخرة. شو طموحك هلأ؟ شو طموحي؟ انت عم تقول لي كلهم كان عندهم طموح، حدا بده يعلق بده يعمل ضابط يعني، وحدا بده يكون طبيب، وحدا وانت تقول ايه وبعدين. هلا البعدين عندك صارت حلوه ومقبوله وانت بانتظارها؟ تغير جدول يعني، تغير مفهومك لجدول بعدين؟ ما ادري اذا تغيرت كليا بصراحه، ولكن للحين اقول بعدين. صار عندي كل شيء عليه علامه استفهام عدا القرآن والسنه. نعم. هذه ما يعني هاي الحمد لله خلاص راسخة، كل الرسوخ ثابتة. يوم يقولون مقدسة بشكل كامل، ما عندي فيها أي أدنى ذرة شك أو ذرة استفهام. أما الأمور الباقية كلها عليها استفهام. فلما أقول بعدين أتم أتبع السبب سبب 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 إلين ما أشوف، إلين يختفي النور ما أشوفه. بعيدا عن الدين يعني اللي هو بخليك تستمر، اللي هو مخليك ما تنتحر أو ما تنهي حياتك أو تفكر بجدول وجود يعني. بس أنت هل تحب نفسك؟ أحب نفسي؟ نعم. هلأ أنت تحب نفسك في هذا الوقت؟ ما أدري. أتوقع أحب نفسي من منظور الناس، عيون الناس. وهالناس أنا قلت ناس بس أقصد فيها شخص واحد. فينا نعرفه ولا لا؟ هي نعم أكيد. مين؟ أمي. بتحب نفسك من عيون أمك يعني؟ كيف تشوفني وتفهم أنا شو أقول. بس هل بتعتبر أنه حبك لنفسك تطور نوعا ما؟ نمو. تقبل فكرة أني أنا مريض مش مسكون، أتعلم أتثقف أكثر. ما أحب كلمة التثقيف بس أتعلم أتم أقرأ. ليه ما بتحب كلمة تثقيف؟ ما أعرف، فيها عقدة في مكان في راسي ما أعرف وين. قاعد أدورها للحين ما أعرف. شكلك بتعرف سقفين ضمنهم تقيل أو شيء. والله ما أدري، بس كلمة تثقف أو يمكن الناس المتعالمين اللي المتعالم اللي بيراوي نفسه انه هو. قصدك بشوفوا حالهم يعني بقدموا نفسهم اعلى. نسميه ابو العريف. لا في ناس بشعوا التسميه، هي تسميه حلوه بس في ناس ابو العريف، في ناس بشعوا الكلمه يعني. فهذه من التكبر ومن الفوقيه بالتعاطي مع العالم بحجه الثقافه يعني. طيب يعني نحن هلا ما وصلنا لتطور بحب الذات يعني. الاولى والوالده انت ما بتحب حالك؟ ما احب حالي لولا الوالده. مش أنجزت كتير بمشوارك أنت لهلا لتحب حالك؟
وبغض النظر أصلا أنجزت أو لا. والله ما أنجزت، ما سويت. أنا سبب بسيط صغير في الأشياء اللي قاعدة تصير فقط، وأنا قاعد أسوي هذا كله على وعسى رب العالمين يغفر لي على الأشياء اللي مضت كلها. يغفر لك؟ منه زعلان منك؟ ها؟ منه زعلان منك على الذنوب ولا على الأشياء؟ ما نحن كلنا عندنا ذنوب يعني. عم نحكي عن غير المقصود. غير المقصود منه عند رب العالمين، هو يعرف نعم. القصد ويعرف النوايا وهو يعرف ما في الصدور. شو اللي خليك تتحير أول ما قلت لك السؤال؟ شو؟ هل أنت بتحب حالك؟ أحب حالي؟ تحيرت هيك؟ حسيتك تحيرت؟ لا ما تحيرت، ما تحيرت، بس الحب له شعور صعب تعرفه أو تلاقيه أحيانا. هي ما أعرف، ما فهم شو أحب. أحب إني أنا أعرف أكتب أشعار قصايد شوية، أحب إني أنا أرسم. بتخاف على حالك يعني؟ فما أعرف إذا هذه أحب. بتخاف على ذاتي. نفسك ولا الخوف كمان صعب تعرفه؟ أخاف على نفسي؟ ايه، حب الذات واحد بيخاف على حاله كمان. ما أدري. طيب نروح عند دكتورة ناهدة. صار الحادث اللي صار معك، إذا بدك ترجع تذكرنا فيه، وكيف وصلت لدكتورة ناهدة؟ دكتورة ناهدة بعد ما كان صار لك 26 سنة، الطفل الملبوس اللي معه أو الرجل حتى، يعني قطعت ال 26 شاب يعني. الشاب الملبوس إجا مين قال شو اسمها هالحالة؟ شو صار وصلنا لهون؟ لما انفصلت عنها هي أول وحدة اللي لاحظت أو اللي ساعدني ألاحظ أكثر أن الشيء هذا مش عادي أو ما يخص العالم الثاني أو الجن وغيره من هالكلام. نعم. سبب عندي شرخ في الفكرة أن أنا مو من المفروض أكون ملبوس، ولكن في نفس الوقت ما خلاني أتطرق أن أنا ممكن تكون في أشياء نفسية. خلاني أتطرق ممكن أنا أكون مسحور. شيء أضرب بعد. أوكي. إحنا من تحت الدلفة تحت المزرعة بالضبط. فبدال ما أنا أكون ملبوس فأنا ممكن أكون مسحور أساساً. فهل معقولة أنا بكون مسحور طول حياتي، ولا أنا انسحرت في هالفترة، ولا شو صار؟ فخلقت عندي تشويش وتشعبات ثانية كثيرة. فهني ساعدني ابن عمي أني أنا أروح عند الراقي أو نجلس مع الوالد ونتكلم وكذا وبس. وانعزلت في هذه الفترة أو اختفيت في هالفترة. لما تقوليني وين كنت؟ لكن كنت أول شيء عم تتمسخر على السؤال وأنت عايشه. لا ما تمسخر على السؤال، ولكن عملت ردة فعل هيك باردة إنه شو عم تحكي أنت. بس هلأ اعترفنا في تطور. لأنه حلوة الجملة اللي قلتها، كلنا بنختفي بأوقات. تفضل. عزلت نفسي عن الناس هني لمدة 6 شهور، ما احتكيت بحد أبدا. هني تفاقم المرض في نفس ما قالت أول دكتورة الله يذكرها بالخير، هي دكتورة أسماء. نعم. قالت تفاقم فيك هني وتربع على العرش وتسلط على عقلك وكل شيء، خلاص تقمص فيك الشخصية كاملة. بس في هذاك الوقت كنت أحاول أنا أتدارك هلاوسي كلها، وبس أبغي أعبي سمعي وفكري بمعلومات أيا كانت هاي المعلومات. عشان أقلل من الأصوات، أقلل من الأشياء الضجيجة اللي قاعدة تصير بسبب الهلاوس. تلتهي يعني؟ ألهي نفسي. أيوة ألهي نفسي. وقالت لك الدكتورة أنه هيدا المرض تربع على عرش دماغك. هو كان موجود، لأن اللي عندي أنا هو وراثي، هي طفرة جينية موجودة عندنا. نعم. وراثي، بس ممكن كان له منفس في مكان بيتنفس فما يظهر عندي كنترول عليه أو عندي سيطرة أو عندي نوع من التحكم. ولكن لما صار عندي موضوع الانفصال وكذا وهذه وشفت أثارها، فرد بأثر رجعي كأنه انفجر يعني. انفجر. نعم. طيب. بس في هالفترة 6 شهور، وبعدها دخلت في مرحلة اللي هي كانت صفحة جدا أحبها وقدرها، اللي هي مرحلة التجنيد عندنا. نعم. الرحلة العسكرية هذه رحت؟ نعم أكيد. طيب. نحن من أول الناس اللي صرنا سجلنا لما قالوا في عسكرية وفي تجنيد، أنا وابن عمي. نعم. فبس طالت علي لحد ما نادوني ورحت ودخلت معاهم. الحمد لله هني يعني
هيئوني عسكريا وكذا، بالرغم أنه كانت في آثار وفي أشياء لأنه ما عندهم علم أنا شو عندي. واجتزت هذه المرحلة كلها. في 2017 خلصتها كاملة، و2018 دخلت. كم سنة العسكرية؟ سنة واحدة. سنة. أنا جيت في فترة السنة. نعم. كانت 9 وسنة. وقطعت على خير معك بكل اللي الحمد انت لله. عايشه. الحمد نعم. لله. الحمد لله. نعم. الحمد لله. لما داومت والله أنعم علي ورزقني بدوام في الظفرة. داومت هناك وبديت مع الناس وكل شيء عادي. رجعت يعني طبيعي اللي هو بالنسبة لي قبل الزواج، اني انا مسكون عندي اشياء خلاص. رجعت لها الفكر، مش مسحور او مش انه في اشياء، فرجعت لها الفكر لانه هو هذا اساسي اصلا. ومشيت لحد ما الناس اللي في الدوام بدأوا يلاحظون تصرفاتي غريبة او في اشياء غريبة، بس ما كانوا يقولوا لي حتى. إلا شخص واحد كان ملاحظ علي وراقبني طول الوقت، وهو اللي يتقرب مني أكثر عن الكل. وأنا ما كنت ملاحظ حتى أنه متقرب علي، لأنه يحاول يحميني ويحاول يعرفني ويخفف الأمر. بس لحد لما صارت كورونا وأجبرونا أن نكون عن بعد. لما كنا عن بعد أول 3-4 شهور يوم جدا عادي. الصبح كنت ما أعرف إذا كنت سهران أو نشيت لصلاة الفجر، صليت وهذا وطلعت. يعني ما كانت حتى عندي سيارة، أتذكر سيارتي كانت في الجراج تتصلح، فأخذت سيارة الوالد وبتمشى فيها لما يفتح المطعم أو الكافتيريا الكانتين. طلبت أكل وكلت وهذا وأنا راجع البيت عادي. وأنا راجع في الدرب بدأت علي أعراض خوفتني. يعني ما أول مرة أحس بها. مرات تيني نغزات قريب قلبي أو كتفي الأبهر أو المشط يعني ورا تحت بيعورني. نعم. تيني أشياء يعني عادي متعود عليها عادي، بس أي حركات معي بتخوز. لكن هذه كانت جدا غريبة. تنميل من تحت مثانتي أو من عند بطني وفوق وإيدي، أطراف إيدي وخشمي ولساني ووجهي وعيوني تم تتغبش. خفت، وقفت بسرعة، والحمد لله أن كنت قريب من الباب، ما كنت يعني ثواني، بس أنا كنت في السيارة. نعم. وقفت السيارة على طول ونزلت. ولما نزلت ما كنت يعني ريلي ما كانت تشلني أصلا، فتميت أحبي. وعلى حظي أن أمي كانت في الحوي بالمحيط حدك. في الحوي في الحوش. فشافتني وخذتني على طول، خذتني وحطت راسي في ثبانها أو في حضنه. في حضنها، وبدأت تقرأ علي. هذه ذاكرتي أنا فقط في التجنيد. هلا بعد التجنيد يعني بعد الطلاق. بعد الطلاق. بعد هذا كله في نعم. 2020. نعم. يعني هيدي المرحلة اللي أنت عشتها بعد الطلاق. هلا أنا اللي غلطت، لأنك قلت لي في مرحلة بعد الطلاق صارت صراع، هل أنا مسحور أو أنا مسكون. مزبوط. وصلنا للمرحلة اللي بعد التجنيد اللي كانت طبيعية كليا، ورجعنا بعدين شغلك ومهامك الإدارية بتشتغلها عادي من دون أي مشكلة. عادي. وهذا الشخص الوحيد اللي ملاحظ عليك قال لك أنا هيدي. لا، ما قال لي شو فيك، بس كان ينوهني بطريقة عادل زي ليش تعصب بهالشكل، أو عادل ليش اليوم ساكت بهالشكل. هو كان ينوه بطريقة معينة، حبا وحماية. حبا وحماية لي. أقدر أقول لك هو أول واحد في الدوام اللي احتواني، وهو أكبر عني ب10 سنين حتى. نعم. هو الوحيد اللي لاحظ. هو أول واحد من لاحظ. نعم. وبحكم أنه لاحظ لأنه هو عنده أهله، عنده في حالة مشابهة عايشة. في حالة عنده من أهله وفي مكان. يعني هو النعم اللي الله بيبعتهم يعني للناس. نعم. طب إذا بدي فوت على صارت الحادثة اللي حكيت عنها، اللي قد كان عمرك هلأ بهذه المرحلة عم نحكي؟ 30. صارت الحادثة ووقعت قدام أمك وهيك، شو صار بعدين؟ ماشي. بالنسبة لي أنا فتحت عيني وأنا في المستشفى، وابن عمي موجود وبياخذون عني الدم للفحص الدم، يعني يشوفون هذا. أنا كنت أتساءل إنه هو اللي جابني أو أنا اللي جيت بنفسي. لا، استغفر الله، أو جابوني الإسعاف. نعم. وكنت مستبعد فكرة إني أنا جيت أنا أصلا بنفسي. ولكن لما رجعت البيت وبعد ما عرفت من أهلي أو من أخوي أصغر واحد،
قال لي أنت نشيت ودخلت الغرفة بدلت ثيابك ورحت ركبت السيارة ورحت. فأمي خافت ما تعرف أنت وين رحت، فهي اتصلت بابن عمك وقالت له يكلمك ويشوفك أنت وين رايح. بس طيب ولما رحت المستشفى نعم. هذه في المستشفى بعد فحوصات المستشفى أول مستشفى اللي رحت عندهم قالوا لي بنعمل لك فحوصات شاملة لأن الأعراض اللي جالس تخبرنا إياها واللي هاي أعراض جلطة سكتة دماغية. نعم. وأنت عمرك 30 فشو سويت أو شو اللي صار؟ كنت في الجيم أو شو عندك؟ العمر غريب يصير معه هيك عارض. على الأقل النرس اللي موجودين هناك. فقالوا لي راح نسوي لك تشيك اب فول تشيك اب كامل. وابن عمي قال لي لا خلنا نروح مستشفى سليمان الحبيب نسوي هناك لأن كان في ذيك الفترة هم ما شاء الله عليهم. فرحنا هناك وسوينا فحوصات كاملة يعني سويت الفحوصات وأخذت شهرين أو شهر وشوي على بسبب المواعيد البعيدة هذه. سووا لي تقريبا كل الفحوصات اللي مفروض تعطيهم مؤشر إن ليش جتني الجلطة. نعم. لقوا أشياء ثانية ولكن ما في مؤشر إن شو سبب الجلطة. نعم. أو كيف جتني الجلطة. لما الدكتور قال لي عاد الدكتور عمر هو عماد مال القلب وهذا مال الدماغ قال لي عاد نبغيك تروح عند السايكاتري أو السايكاترست. قلت له شو هذا السايكاترست؟ ما أعرف أنا ما أول مرة أسمع الكلمة. قال لي يعني تسير مستشفى الأمل هناك وتأخذ التقارير هذه وتعطيهم إياها ونحن بنعطيك ريفيرال تودي لهم وهم بيشوفون وبيسووا لك فحوصاتهم سواء كان فحوصات أعصاب أو مع الطبيب النفساني. شو صار فيك؟ ماذا تعرف عن مستشفى الأمل براسك؟ مستشفى للناس اللي هم ميانين مجانين ميانين أو الناس اللي عندهم فرط في المخدرات أو اللي تعاطوا المخدرات يعني سواء كان بفرط الأدوية أو بالمخدرات اللي يعني. وأنت لما سمعت هالكلمة شو صار فيك؟ إذا أنت مصنف إنه أنا مجانين يعني مصنف مجانين هي هاي بسبب الوصمة. أنا ما بسبب عندي الوصمة الكارثة صحيح. ما عندي علم أنا في ذاك الوقت ولكن أول ما قال لي هو قال على طول شكيت في هو أن أنت كيف تقول لي أروح هناك شو دخل أنا فيني جلطة بروح عند هذيل أنا مش مينون. فتميت ساكت أنا أوريدي الحين خلاص شغال مع أصواتي وأتكلم وأحاول أقاوم إني أنا ما أقول له الكلام اللي أبغى أقول له فعلا أنه يقول لي قل له ما يعرف. وترى إياه يخلص عشان أخذ عنه تقاريري والسيديات اللي فيها الإكس راي والإم آر آي وهذه وأطلع عنه. وفعلا طلعت هربت يعني ما رحت على المستشفى. لا وليش أروح وش عرفه هو قاعد يقول لي أروح سايكاترست ما فيني شيء أنا يعني لما ما قدروا يعرفون هني بعد بيوديني عند الميانين ليش. كان هذا الفكر. اتهمت الطبيب مشان ما تواجه وصنفت المستشفى مثل ما الكل بيصنفوها إجمالا بالمجتمعات الصعبة. كل مجتمعاتنا صعبة للأسف. مجتمعاتنا صعبة العربية بعدها بهذا المنطق بعدها لهلا في تحسن. في تحسن كبير. في تحسن في تحسن بدول معينة في تحسن كبير. في الحمد لله رب العالمين. هني سيدي صاحب سمو الشيخ حمدان بن محمد أطلق اللي هي الرفاه النفسي منظومة كاملة. هذا المفروض يعطيك مؤشر أن نحن ماشيين على خطأ جدا قوي وبنكون رائدين إن شاء الله وقادة في هالمكان. نفهم نوعية الأمراض قبل ما نصنفها بقساوة. طيب أنت هلأ لطشت الحكيم ما بدك ورحت على البيت ما رحت على المستشفى وبعدين ما رحت. بعدين بسبب الأصوات وبسبب الحادث اللي سويته في 2009 لأنه كان عندي حادث في 2009. الحين نحن في 2020. نعم. 2009 كنت عامل أنا حادث وشفت أثر الحادث اللي سببته على الناس الثانية على شارع الشيخ زايد. اللي شو هو حادث سيارة يعني؟ سيارة هي حادث سيارة. فثلاث سيارات دعمتني أو خبطتني والخبط ما كان عادي كان كبير وكان مطر. الحمد لله ما في وفاة بس في ضرروا أتوقع الأشخاص. الأشخاص نعم. ضرروا. 3 سيارات دعمتني على شارع الشيخ زايد
فتمت هذه الفكرة بتحوس بالأصوات أن أنت راح تذبح الناس في الشارع إذا جتك الجلطة مرة ثانية، احمد ربك هالمرة الجلطة كانت عند الباب. فتمت هذه تحوس في راسي بطرق وبكلام مختلف على أدنات الدون، على أي تصرف أو على أي كلمة أسمعها تتكرر بتتشكل لي بكل لون وكل شكل. فعلشان بس أدفنها أو أسكتها كنت لازم أسير أسوي أو لازم أقولها أو لازم أتأكد عشان هالفكر يهدأ أو هالأصوات تسكت أو تهدأ. فقلت تمام خلاص بسير، ولكن ما راح أروح عند مستشفى الأمل، بروح عند عيادة خاصة اللي هم الناس ما تعرف أن هذه مستشفى للناس اللي مريضين نفسيا. أهم شيء الناس ما تعرف. نحن كلنا عايشين بهالهاجس ولا نزال نعيش بهالهاجس. ليش؟ هذا اتهام لحاله وعبء يعني، لأنه الناس ما بتفهم طبيعة هالأمراض. كل الناس عندها حالات قريبة أو عاشت شيء مشابه. ما بعرف ليه ظالمين حالنا بهالتصنيف. لأنه هو التوعية والوازع الديني كان يعني بالنسبة لي في ذاك الوقت ما كنت أشوفه، وكان يمكن شوية ضعيفة وركيكة بطريقة أنه ما النفس مذكورة في القرآن. بعدها موجودة هالوصمة برأيك بالمجتمع؟ اللي هو شو؟ اللي إنه إذا أنا عندي تاريخ بالأمراض النفسية يعني أنا شخص أصنف إني صعب أو ممكن يكون غير مفهوم، صعب التعامل معي وغير مفهوم، أو حتى بخوف بأوقات. هي موجودة. أنا ما أقدر أنكر أنها مش موجودة. هي موجودة بس على حسب الناس اللي هم مكرسين جهودهم انهم هم مستمرين يتعلمون ويثقفون ويحكوا، واللي مثلك اللي بيحكوا اللي بيجرأوا يحكوا. فهنا بتكون قليلة خفيفة. قبل ما اروح للمرحلة اللي قصدت فيها العيادة اللي ما بدك حدا يعرف فيها، بشكل عام كانت سواقتك عادية بهالوقت كله؟ مثلا انت عم بتسوق كان كل سواقتك عادية يعني؟ ما اهلك يقول لك انت مسكون؟ لا. كيف بيسلموك سيارة اهلك؟ قصدي أنا سوق عادي، عندي سيارة هي، لكن شافوك بشكل قبل. عم بحكي قبل لما صار الحادث اللي قلت لي عنه. أتذكر أن أمي شافتني مرة كنت أسوق السيارة بشكل غريب، وأتوقع خبرت الوالد. كانت هذه أول مرة، وبعدها لما عملت الحادث بعدني كنت أسوق. لأنه عادي عمل حادث يعني، الكل يعمل حادث يعني، إيش معنى أنا بس قصدي بشكل عام يعني بيكون مبين اللي مرشح للحوادث على أنه ما مرشح للحوادث. أدري بس لا ما أخذوا، ما أنا لازم أسوق سيارة وأروح دوامي يعني. قصدي كان بشكل عام مقبولة يعني المسألة. طيب غير ما كانت كارثية لجد. نعم. قلت انه هيك يعني، لانه انت بتعرف شو عم بتحيرني احيانا، تقول لي انه لا المس يعني شعور الذنب ولا المس، وهلا انت اللي رجعك لل 2009 هو شعور الذنب. اوكي. يعني احيانا تلمس الشعور احيانا ما بتلمسه، لان في تطور، في حديث، في كلام، في هذا، في فكره انه لحظه، في رياكشن، في كونسيكونسز، في نتائج على الارض، في عندي حدث، في عندي مواقف نتائج صارت، في نتائج، في تبعات لها. فانا صارت جلطه وانا اسوق سياره وانا قبل عامل حادث. فالحين اذا انا ما رحت اتاكد من كلام اللي يقوله الدكتور هذا، مرشح اعمل حادث ثاني واذي ناس ثانيين، صح؟ والضمير وذبح خلق الله. وانا ما راح، بالعكس انا ما اريد هالشيء يصير. انا مش في موقف اني انا اكون السبب بموت حد، لا ابدا. طب رحت على العياده شو صار؟ ماشي، رحت عندهم وداخل عندهم بفكره انه لو سمحت هذه تقاريري، والله يخليك ابغي منك تقرير يقول اني انا ما فيني حاجه، واروح عند الدكتور الاول واعطيه واقول له شوف كلامك غلط. يعني انت شخصت وانت وصفت وطلبت تقريري يقول لك انه ما في شيء؟ نعم. انا بهالفرض رحت؟ انا رايح بهالفكره. طب اوكي، وبعدين رايح عنده. فهم لما شافني قال لي استريح اقعد، وهذا رجال ما شاء الله عليه يعني. فقال لي تمام حاضر، وين اعطوك ريفيل؟ قلت له وعطيته سلمته. فقال لي شوف نحن ما عندنا ادويه هني. وقلت له منو قال لك اني انا جاي حق ادويتكم؟ قال لي ايوه تمام. خذ هويتي وحط الهويه وقال لي خلاص تمام بنشتغل انا ودكتوره الثانيه. قلت له ليش؟ شو؟ قال لي لازم ترى عشان نكتب لك تقرير لازم نسوي لك اسسمنت وتقييم وكذا، وشوي شوي
يعني بناخذ على الأقل كذا جلسة شهر، بعدين إن شاء الله نشوف شو عندك. قلت يلا نزيد. استوعبك. إيه ومشيت فيها. ولما مشيت فيها انتهى بي اليوم هنا. مشيت فيها والدكتورة هذه أحييها الصراحة على تحملها وجهدها اللي كرست عندي. علمتني أول الأدوات اللي ساعدتني اليوم بشكل كامل، أن هي خلنا نقول حطت البذور، والدكتورة ناهدة أسقت هذه البذور أو فعلتهم، نشطتها. دكتورة ناهدة مشيت بقية المسيرة معك يعني؟ أكيد. عرفنا عليها أكتر، اسمها الكامل. دكتورة نياز أحمد. دكتورة هي Chief Medical Officer في صحة، شركة صحة نعم أبو ظبي. هي مثل أمي بشكل مختصر، لأن سؤالها كان جدا مختلف عن كل الأسئلة اللي كنت أسمعها وأدخل عند الدكاترة. اللي هو في دكاترة أو دخاترة، أحاول أتكلم مش بالإماراتي. هي كانت أي رقم من الدكاترة اللي شافوك؟ هي كانت رقم 12. يعني أنت رحت عن 11 طبيب؟ نعم، أنا رحت عند تقريبا أتوقع أني رحت عند 12 عند 12 دكتور. وما قدرت تلاقي نتيجة معهم ولا شو اللي صار؟ لا، مش ما لقيت نتيجة معاهم. يعطوني الدواء كان متعب، مش ما كان مساعدني، وما كان بطريقة أني قادر أكمل حياتي. صح، كنت دائما في مكاني وما أريد، وكنت ترابت يعني علقان. وفي نفس الوقت فيني طاقة لازم أتحرك. وفي نفس الوقت كنت أبكي بدون سبب، وكنت أعصب بدون سبب. ما يعني أنا أوريدي بتنرفز أو بتفاعل على أدنات الدون أو على أتفه الأسباب. في ذاك الوقت ما في شيء، كله في راسي. طب شو اختلفت دكتورة ناهدة؟ الدكتورة ناهدة؟ شو اختلفت عن كل اللي شفتهم؟ لأن الدكتورة ناهدة عرفت تشخصني بالتشخيص الصحيح، وعطتني الدواء الصحيح. فالتشخيص جدا مهم. فاللي كانوا يشخصوني هذيلا كانوا يعني أول 7 كانوا يغيرون تشخيصي، كأن يرقوني ناس ما يرقون الشخص ولا في الدوام. شو قصدك؟ يغيرون التشخيص على لما ما يفهمون، والأعراض متلخبطة بالنسبة لهم. لأن الأعراض اللي عندي، ولا أنا عندي منتل، يعني أنا عندي اضطراب معقد، مش عادي. فيمكن لأنه ما عنده دراية كافية حتى في علم اللي هو قاعد يحاول يشخصني أنا فيها، فتتداخل عليه الأعراض هذه، فيقوم يغير تشخيصي. بتصير حق تجارب أنت، يعني بجربوا عليك دواء تاني. يعني ما كان يوصف لي دوايين في نفس الوقت أو 3 أو غير. لا، بيغير الدكتور كامل. أنا بيقول لي روح عند الدكتور الثاني. يعني بيهرب من الموضوع، بيهرب من الملف. يعني ما أتوقع إنه يهرب. يمكن يعترف أو ما يعرف، أو يمكن يعترف إن أنا مش قادر أشخص هذا. في عندنا حالة شوية مش مفهومة. يعني أنت بمحل يئست من الأطباء شوي كمان. مو بيئست. ممكن هذا كله من ظني أنا أو من منظوري أنا غلط، ويمكن يكون هو طلع إجازة أو تغير ترقى أو شيء، أنا ما أدري. بس كانوا الدكاترة يتغيرون في كل سيشن. يعني جربت علاج نفسي قبل، بس ما توفقت فيه لتغير. والعلاج اللي أنا أتكلم فيه مش علاج نفسي لكلامي، أنا أتكلم عن الشخص اللي يوصف لي الدواء اللي هو السكاترست. فهذا كان يتبدل. بس أنا قصدي أنه كل هالوقت أنت بين مسكون وبين ملبوس وبين مسحور وبين بروح عند حكيم وما بروح وما تتوفق عند الحكيم. يعني هو كلهم كانوا مع بعض. كانت الحين لاني في مرحله تحول هذه. اللي هي من اني انا مسكون ومسحور، خلاص انا مش مسكون مسحور. الحين انا عند هالناس اللي يحاولون يساعدوني. يعني دكتورة ناهدة اجت بالتوقيت الصحيح اللي انت كمان مغير فيه شوي. دكتورة ناهدة جت بعد. دكتورة ناهدة جت بطريقه صدفه، ترى صدفه. ما كنت انا بروح عندها وسمعت عنها. لا دخلت حالي من حال كل الدكاترة هاي اللي دخلت عليهم، دخلت وجلست عندها. طب صار لك هلأ زمان معه؟ نعم 2 سنين.
من 2000 بداية 2022 3 الحين دخلنا 25. كيف توصف حالك بهالمرحلة؟ معاها نعم. مدرك حلو. مدرك بشكل كافي على اللي صار وليس على اللي جاي. ايه بس هيدا انجاز كبير تدرك على اللي صار مشوار طويل كان. خفيف. شو اختلف الادراك هيدا؟ شو اختلف معك؟ عرفت انا شو عندي، شو الاسباب اللي تصير معاي، تصرفاتي من سلوكي، من الاشياء اللي فجأة يصير عندي نوبة هلع، البانيك اتاكس، او اللي ردة فعلي مع الناس، او الكلام اللي بقوله، او لما يقول لي انت امس كذا كذا عملت، انا اقول له ليش تكذب علي؟ كيف كذبت علي؟ تعال شوف انت كتبت كذا كذا، او انت نحن صورناه، انت اتصلت في فلان وكلمته وقال تعال فلان ها، ويشهدون كلهم. معقول الحين انا صح ضدهم؟ بس ليش قلت انه ادركت اللي فات لم ادرك اللي قادم؟ بس هلا انت بمرحله المدرك يعني يستعد للقادم افضل. هي اكيد. فانا عشان استعد للقادم ايد وحده ما تصفق صح. مين الايد الثانيه؟ الايد الثانيه اني انا اتزوج. تؤمن بالشريك يعني؟ هي اكيد. نعم. انا لما اقول ايد الثانيه يعني ايد وحده ما تصفق في مثل هالحاله، انا لحالي ما راح اقدر اسوي حاجه ابدا. نعم. نعم انا اسف. قصدي ما قلت المحيط مثلا اللي هو بده يزقف معي، او الناس اللي بدها تزقف معي. راح قاعد امشي معك حبه يلا. هي عم بستعجل عليكم. انا ابدا بنفسي اول شيء. نعم. وببدا بالناس اللي راح ترافقني في هالحياه. اذا ما كان زواج، على الاقل اهلي، المحيط اللي حولي. واذا ما كان المحيط اللي حولي اهلي، راح يكون شو؟ اصدقائي، زملائي، واذا ما كان اصدقائي زملائي، المجتمع. نعم. الايفنتات والاشياء اللي يسوونها. مجتمع يتفهم ويساند ويساعد، ناخذها بهالشكل اكبر ويدفع للامام بايجابيه، ويدفع للعلاج ويسند بكل شيء، بكل التفاصيل. هذا الشيء كلنا بحاجته على كل حال. فالمسؤوليه تبدا اول شيء هنا. هل تشعر انك اقوى؟ هل تشعر انك اقوى؟ اقوى؟ شو يعني اقوى؟ يعني الادراك بيعطي قوه كبيره. وليش قوه؟ ليش ما يعطي اتزان؟ لانك بتفهم الشيء، انا بتلاقي الجوابات. لا ليش ما يعطي اتزان، رضا؟ ما هو هذا قوه ايضا. لا ما اشوف. ما ضروري القوه تكون شيء قاسي يعني. ادري. لا ما اشوفها قوه، بالعكس اشوفها اتزان، رحمه، رضا، هداوه، طيبه. طب هل انت اسعد هلا؟ اسعد؟ شو هي السعاده؟ او اسعد في هذا الموضوع؟ كل واحد عنده تعريف. شو تعريفك انت؟ اسعد اقدر اقول اني انا مطمن ومرتاح. هيدي سعاده كمان. طب احكيني عن الجائزه اللي اخذتها، احكيني عن الكتاب، احكيني عن الجانب اللي اكتشفته بنفسك كمان بكل هالرحله اللي ما له علاقه بالحاله حتى. والله أنا اكتشفت اني اقدر اوقف قدام الناس والقي خطاب. هذا الشيء ما شاء الله عليها الدكتوره، يعني لما طلبت مني وحطتني في الموقف او علمتني اني بقدر اساعد الناس بطريقه غير مباشره. اشرح لي شو هو الموقف، قل لي شو هو الموضوع، ما بعرف. انا ما عمري القيت خطاب قدام الناس، كان هذا بايفنت معين؟ يعني مش بس الخطاب نفسه، انا ما عمري عملت برزنتيشن، عرض تقديمي في معهد او في المدرسه. يا دوب انا ما كنت حتى اطلع لما كانوا يذكرون اسمي مثلا عشان استلم جائزه في الطابور، لما ما اطلع اصلا، اعمل حالي اني انا مش موجود، مش اسمي انا. يعني لما بيذكروني اسمي واسم ابويا، ما اطلع ولا اريد اطلع. فان الناس يطلعوا، اني اطلع قدام الناس وان هالناس تشوفني، هذه كانت عندي فيها مقاومة. ما احب حد يشوفني او الناس تطالعني. ما بدك حدا يشوفك؟ تقريبا. بدك تتخبى يعني؟ مش اتخبى كثر ما بدي اتجنب. لا ولا اتجنب. شو؟ لا تطالع. في ناس بتمر بيطالعوك كذا وخلاص، وفي ناس بيطالعوك. ما بدي حدا يطلع فيي. شو تطالع؟ شو تدور؟ بس ليش من باب شو؟
شو عم بتدور؟ يعني شو تدور انت لما تشوف شخص هاي نظرة تك عادي، انت تمشي تشوف الناس عادي، بس انه في ناس بتطوف عليهم بيشوفوك كأنه قاصدين يشوفوك وبيشوفوك من فوق لتحت. قصدك بيتفرجوا عليك يعني؟ ايه بيفصفصوا فيك. طب انه ايه شو المشكل؟ لا من نتيجة اللي عشته هيدا ولا هيدا كاركتر بس؟ يعني انه انا ما بحب حدا ما بحب اكون سنتر اوف اتنشن باي لحظة. ما اعرف بس لا. طب لبعد الخطاب مش انبسطت بعد الخطاب؟ انبسطت، ما اقدر اقول اني انبسطت كثر ما انا كنت ما ادري. انبسطت ما ادري، ما اتوقع. قصدي يعني انت هنا عم نحكي عن ايفنت معين انت تكرمت فيه او يعني اخذت جائزة فيه. الايفنت اللي اخذت جائزة فيه غير عن الايفنت اللي القيت فيه خطاب. اوكي. اللي القيت فيه خطاب شو كانت المناسبة عم تلقي خطاب فيه؟ اللي هو مؤتمر الصحة النفسية في ابو ظبي، شاركت انا. يعني شهادتك كانت ضرورية كتير، شجعتك عليها دكتورة ناهدة؟ نعم. طيب كنت أول مرة لما بيعيطوا لاسمك بتقوم بترد وبتقول أنا هون؟ هي كانت أول مرة لأن قاعد أسوي حقها كرمالها. هي كانت حاضرة؟ هي أكيد. تعتبر حضورها اللي خليك تقوم تلقي الخطاب؟ هي لأن كنت أشوفها بس هي. يعني أنت المرة الجاية إذا هي ما موجودة ما حتلقي خطاب؟ أوكي الحين أنت راح تخليني أقول الفانكشن ريكفري مالي. أنا لأني أحب أساعد الناس، وهي فهمت أني كيف أعرف أساعد الناس أو أحب أساعد الناس بطريقتي، فهي استخدمت هذا الشيء بشكل كبير. بس يعني رح تلقي خطاب المرة الجاية؟ يعني هذا تحول أو هيدي مرة واحدة؟ لا راح يكون دائما إن شاء الله. تغلبت عليها الأزمة. أتوقع على حسب الشخص اللي يطلب ويعرف وأعرف شو فكرة، مش أي حد. شو كان الإحساس لما خلصت الخطاب؟ ما أعرف، ما كان في إحساس، كنت أبغي أخلص وأنزل. ما كان في إحساس. كان في إرباك لأنه أول مرة كنت متزلزل. كل يعني لما صورني الله يذكره بالخير عبد العزيز، بعد واحد من المراجعين عند دكتورة ناهدة كان جالس عدالي وتعرفت عليه في ذاك الوقت وهو صورني، وما توقعت انه راح يصورني اصلا، وكنت متوقع انهم هم يبثون التصوير من عندهم اللي هو البروفيشنال، بس ما صار الفيديو. فلما هو صورني وانا واقف واشوف الفيديو، هذا مش انا. هيدا احسن مني ولا مش احسن مني؟ كيف مش انت يعني؟ مش انا. مش انت بسلبية ولا بإيجابية؟ ما اعرف، بس هذا مش انا اللي كنت واقف. انا كنت مرتبك وكنت اختض، يعني لو كنت قاعد. هذا داخلك. لا، ايدي ترتجف. يعني لو انا مسكت البوديوم كنت عادي اهزه والناس يشوفوني ويطيح. هذا اللي انا كنت اشوفه، وكنت اقرا واجلب، وحتى يمكن في صوتي، لاني انا اسمع عمري نفس ما انت تتكلمي وتسمعين صوتك داخليا، انا اسمع صوتي حتى، فصوتي كانت فيه رجه، واقول الحين الدكتوره بتزعل او هذا، وانا اتكلم اوريدي وياس اشوفها وافكر فيها. شو قالت لك الدكتوره بس خلصت؟ انا اصلا يوم خلصت ونزلت المفروض اروح ارجع مكاني، رحت جلست عدالها، وانا المفروض ما اجلس هنا. ليش اعطتك قوه؟ لانه ما اعرف، بس انا المفروض ما اجلس هناك. طيب شو قالت لك؟ قالت لي بريث. قلت لها دكتوره ايدي تنمل وجهي في تنميل وهذا. قالت لي ما علي، بريث، تنفس، انا معك، تنفس، ما في شيء. فتمت لي قالت لي good job you did good. قلت لها ان شاء الله اكيد. قلت لي لا تحاتي and you gonna repeat the good job ان شاء الله، دام اني حي والله يعطيني عمر كل يوم عن يوم ان شاء الله حاضر. عم بتفيد كتير ناس لانه هاي رساله فظيعه ورائعه. حاضر. والكتاب؟ الكتاب سر. اليوم ما في اسرار، اليوم حكينا كتير اشياء حلوه. الله يسامح لي. الكتاب باذن الله تعالى هو حول تجربتك؟ لا، هو عن شو عنوانه الرئيسي؟ يعني هو شو سر الانسان. نعم، شو سر الانسان من الى، بس هيك قلت لي يعني. انا ما ابغى اتكلم عن الكتاب. طب مثل ما بدك، ما راح يكون له قيمه اذا انا راح اتكلم عنه بهالشكل، يعني بشكل يعني. بس فيك تقول لي سؤال واحد حوله؟ سؤال واحد؟ ايه حوله سؤال واحد. اذا اي شخص قرأه
شو التأثير الأهم رح يكون؟ الأهم راح يخليك تكتشف نفسك ثاني مرة. بس وتتعلم أنك أنت تسأل وتقرأ تدرك الأشياء. هل لازلت مع دكتورة ناهدة هلأ المشوار العلاج مستمر؟ إيه نعم أكيد أكيد. ولكن مختلف جدا عن اللي سابق. أكيد نعم. بكثير. شو بدك تقول لكل الناس اللي عم يسمعوك، اللي خلينا نحكي أول شيء عن الناس اللي عايشين حالات مشابهة وما حكيوا بعد؟ لا تخلي التشخيص إذا وصل على مرحلة أنه هو يروح عند الطبيب أو يشخصه بأي كان، التشخيص ما يحدد هويتنا، ما يحدد شخصيتي، ما يحدد فكري. هو مجرد تصنيف طبي عشان الناس الآخرين يفهمون حالتي، ولكن أنا لازم أنا أدرك أو يكون عندي وعي كافي بذاتي بفكري أني أنا قادر أعيش كل يوم حياتي بطريقة لها معنى. وللناس أي ناس اللي قلت عنهم بيتفرجوا وبيقولوا تسميات أنت مسكون أنت مسحور، هالناس حرام يعني. هالناس بسبب الجهل وما يقدر يسأل عن شيء إذا هو يجهله. كيف يسأل ويتعلم عن شيء هو يعرف أنها يعني ما كل الناس يقولونها، ليش أنا ما أقولها؟ وبنفس الوقت كيف أنا أسأل عن حاجة أنا أجهلها أنها هي لها وجود أصلا. فكيف يسأل؟ حتى هني ما يقدر يسأله. فهو التعليم من أول بادي، أو التوعية والاستمرارية في الأشياء اللي تستوي كل يوم، التحديث والتطور ومواكبة التطور، مواكبة المعلومات. ورح يلاقي الشخص بالآخر الدكتورة ناهدة الخاصة فيه، يعني رح يلتقى بهالمحل. هي أكيد لأن إذا ما كان في محيطك اللي أنت تعتبره هذا المحيط اللي أنت فيه هي الدائرة كلهم فاهمين؟ لا مش كلهم. في دائرة خارج هاي الدائرة، في مكان في محيط ثاني أكبر عن هالمحيط، الشخص اللي راح يفهم الكلام اللي أنت تقوله. آخر سؤال. بكل الرحلة من أولها لليوم، إذا بدي أقول لك شو كان أصعب شيء وشو كان أحلى شيء؟ أصعب شيء إني أشوف إني أذي ناس أنا عمري ما قصدت إني أنا أأذيهم. هذا أصعب شيء، وعلى كثر الناس اللي تأذوا بسببي. وأحلى شيء إن الحياة لها معنى، اليوم وباكر ولحد ما الله ياخذ أمانته. أنا اليوم كتير تعلمت منك. الله يسلمك. والله بالعكس أنا أتعلم معك. تعلمت منك كتير، وبشكرك على هالجرأة وعلى قدرتك على السيطرة على طريق هالقد صعب، وعلى وصولك ليقين أنه العلم لازم نضلنا عنا إيمان فيه، والدين لازم يضلنا اتكال عليه بالأوقات الصعبة اللي عم نعيشها أحيانا. أكيد. أهلا وسهلا فيك. الله يسلم. تسلمين على الاستضافة وما قصرتي، بيض الله وجهك، وإن شاء الله هذا كله بعد في ميزان حسناتك إن شاء الله. شكرا. الله يسلمك.